وليد دلوقتي انت الفاوندر بتاع اسين، صح كده؟ ليه اسينا مختلفه يا وليد؟ بنكلم الناس بطريقه مختلفه، بنعيش الناس فايبس مختلفه. من تاني شهر ما كنتش هكمل في اثينا ومش شغاله اصلا. احنا كنا بننزل الشارع نكلم الناس، نروح للمحل عندنا كذا كذا كذا، تعالى حابب تبقى معانا ايه. فرقع جدا، الناس كلها كانت بتتكلم عليه في المنيا بافواره بغشامه. ما نجحش الايفنت ده، انطفينا جدا جدا. عايز اقول لك في ناس والله ما لاعب مش هلعب يا عم. بقى من سوهاج، هو بقى من المنيا، بقى من بني سويف، اسيوط، ويروح القاهره بيبقى تنين. احنا تنانين يعني، احنا جامدين ليه ما بنبقاش تنانين هنا؟ دي الحاجه اللي احنا بنحاول نعملها. انا مش راكب حمار ومش لابس جلابيه ومش ماسك عمه مش لابس عمه في ايدي وماسك عصايه في ايدي وبقول لي واه يا ابوي. لا احنا تمام، احنا جامدين جدا. فالجهه الحكوميه دي راحت خدت الكلام اللي انا كتبته لها في الورقه ده بالتاريخ اللي انا حطيته في الورقه ده، عملته بالكواليتي بتاعتها. معاه فلوس ومعاه سلطه، فهو بيجيب اللي هو عايزه، يلا شغل الناس وخد من ده كتير بقى. دي المنتاليتي في المنيا يعني. شويه هتكلم عليك حلو قوي، شويه هتكلم عليك وحش قوي، ما اعرفوكش انت، ما اعرفوش انت مين. الناس كلها بتقول لا اضمن وظيفه، اشتغل مدرس، اشتغل في بنك. مع ان ممكن يكون حلمي ان انا الف العالم، ممكن يكون حلمي ان انا الف ورق عنب. ايه الحوار ده؟ طب ما تذاكر يا ذاكر جغرافيا وتاريخ ورياضه وعربي، اعرب لكن طب ما اعرب وانا شاطر جدا في الالقاء وممكن ابقى شاعر. ما حصلتش. انت قتلتني اول ما قلت لي فكك من العبط ده وروح ذاكر. دلوقتي انا الشخص اللي بيبتدي حاجه في المنيا، بس انا عايز سبونسرز، عايز ناس تساعدني. وليد منورنا هنا. بس لا خالص، عرفني مين وليد. مين وليد؟ سؤال حلو قوي. وليد مش عارف ابتدي منين. ممكن وليد عندي فضول دايما. بعمل حاجات كتير مالهمش دعوه ببعض، فمش عارف اقول لك انهي واحد فيهم مين. فممكن نقول ان وليد يعني، بس وليد من غير اي حاجه بعديها. هو وليد بحاول اكون مختلف بس دايما طول الوقت، ده الميشن بتاعتي. اكتر حاجه بتحب تعملها ايه يا وليد في كل اللي انت بتعمله؟ اكتر حاجه بحب اعملها ان انا اجرب حاجات جديده، اعيش تجربه جديده، اخد ريسك. بحب اخد ريسك، بحس ان انا لو مت اموت في ريسك احسن من ان انا اموت في حاجه ستيبل اكتر. وليد دلوقتي انت الفاوندر بتاع اسين، صح كده؟ صح كده. ليه اسينا مختلفه يا وليد؟ ليه اثينا مختلفه؟ هي اثينا في العالم مش مختلفه، هي اثينا مختلفه في المنيا، وبنحاول نخليها مختلفه اكتر دايما. لان هي الافكار بتاعتها ان هي بتبقى بنجيب حاجه جديده، بنعمل حاجه جديده، بنكلم الناس بطريقه مختلفه، بنعيش الناس فايبس مختلفه. مش بنخترع حاجه. الكلام ده موجود في مصر، موجود في القاهره، موجود في المدن المتحضره اكتر. بس بنقرب المسافات. يعني بدل ما تسافر عدد كيلوات معين، ممكن تكون بتعمل نفس الحاجه هنا في المنيا، بنحاول نغير الثقافه بس مش اكتر. الفكره جات لك منين اصلا؟ الفكره جت لي منين؟ هذا جوك يعني، هي مش جوك. انا كنت في حفله الكايروكي، حفله بتاعت الاي سي بتاعت كايروكي ومروان بابلو. بصيت يميني لقيت شويه من المنيا، بصيت شمالي لقيت شويه من المنيا. ونفس الناس دي لو كنا عملنا حفله الكايروكي في المنيا ما كانوش هيجوا. فقلت انا اصلا بعمل ده وده شغلي، حاجه انا سكيلد فيها وموجود فيها بقالي شويه في الكارير ده، ليه ما اعملش كده في المنيا؟ بس رجعت الحفله دي. عامه كنا عاملين اثينا. ده من امتى الكلام ده؟ اول ميتنج لاثينا انا مش فاكر كان امتى بالظبط، بس كان 23، كان في اوائل السنه. اول حاجه على الارض لاثينا كانت في شهر 4. ممكن اعمل شوت اوت لكاكتس بازار، انا بحبهم جدا الناس دي. اول حاجه عملناها في المنيا كانت من عندهم، كانت ورك شوب، كنا بنلون على الكونكريت. وما كانتش اظبط حاجه برضو، ما احبطناش، بالعكس الناس دي شجعتني دايما. يعني هفضل اقول ان دول هم اكتر ناس شجعوني في الاول. عرفت تقنعهم ازاي اصلا بالفكره؟ كان في حاجه بينا قبل كده معاهم كاكتس بازار، يعني كنت انا عامل بروجكت قبل كده فكنا قاعدين مع بعض. ف مش فاكر بصراحه، مش فاكر مين كلم مين الاول، بس هقول ان انا اللي كلمتهم عشان عادي. فهم كانوا عايزين اكتيفيتي جديده في البازار، واحنا كنا بنقول ان احنا بنعمل فايبس جديده، كنا لسه بنانونس عن نفسنا. فبس جت من هنا الفكره يعني. كنا عملنا، لا قبل كاكتس بازار كنا عملنا حاجه وما سمعتش قوي، كناش لسه اتشهرنا، فهم شافونا من هناك وقلنا يلا نعمل حاجتين مع بعض. وعايز اقول لك ما ظبطتش خالص. الكاكتس بازار كان ظابط جدا، كان فوق العادي، ان هو الناس بتعرف تعمل فايبس حلوه قوي. يمكن دول اول ناس عملوا حاجه شبه اللي انا بعملها في المنيا. لو هريليت بناس في المنيا هم يكون هم. فمن هنا بدانا شويه، ناس شافونا، اتكلمنا، اصحابنا جم في الايفنت ده، قعدوا يعملوا حوالينا فايبس دوشه عشان احنا موجودين ودول اتينا وبتاع ستوريز بقى وستريكس. يعني هم تيم بيعملوا نفس اللي انتوا بتعملوه؟
لا هم بيعملوا بازار، يعني هم سبيشاليست اكتر، بيعملوا بازار بيجمعوا. هم فكرتهم يمكن كانوا هم اول ناس، انا مش فاكر، بس هم اشطر ناس ان هم بيجمعوا الستارت ابس اللي عندهمش مكان يبيعوا منه، وبيعملوا بازار اونلاين جروب بقى، بتبيع اكل، بتبيع حاجه، المهم انك بتعمل حاجه يونيك، حاجه بتاعتك انت بس، بتعرفش يعني. عندهم براندات محدش زيهم في المنيو يعني، مش عندهم كمان، ده هم انت شفت انا بقول عندهم، هم ريليتد ببعض عشان هم شبه بعض بس. فمن هناك بدات اثينا يعني، وحبيت اكون ببتدي من عندهم وبقول اسمهم الاول ان هم ناس خطيره. شوت اوت. لا انا بشوت اوت لما عملت البازار ده كنت كام واحد في التيم ساعتها؟ احنا كنا الفاوندرز بس، احنا كنا 5. يعني هم الفاوندرز هو اصلا؟ في احنا 5 ممكن اقول اساميهم. مش عارف ابتدي بمين، بس هو عيون ومصطفى وايات وشمس وسلمى. الناس دي خطيره، الناس دي تنانين يعني، كل واحد فيهم بيعمل حاجه جامده اكتر من التاني. يعني ممكن اقول شمس وسلمى 2 ديزاينرز ما حصلوش، يمكن دول احسن ناس انا عارفهم، هم اللي عملوا الايدنتيتي بتاعت اثينا اصلا. ايات تنينه البي ار، احسن حد بي ار في المنيا وفي الحتت الصعيد كلها مجاوره يعني، نتعلم من بعض وهي بتعلمني حاجات كتير قوي. عيون ومصطفى 2 في الاورجنايزنج، 2 كانوا في ستودنت اكتيفيتيز كتيره وليهم اسم يعني في الستودنت اكتيفيتيز. فهم دول، هم دول اللي موجودين. فاضل منهم دلوقتي كلهم تقريبا لما بعوز حاجه بكلمهم اول ناس، لما يكون حاجه صعبه بنروح ليهم. يمكن اتشغلنا وهم طلعوا عشان كلياتهم اللي بيتخرج واللي بيعمل مشروع تخرجه، اللي مش فت الفايبس. بس في نفس الوقت لو احتجت منهم حد في ايفنت بيبقى موجودين دايما. كم واحد لسه موجود منهم؟ عيون لسه موجود، ومصطفى بكلمه لما يبقى فيه ايفنت، يعني عندنا ايفنت قريب، بس كنت بكلم مصطفى من يوم ولا حاجه عشان يبقى معايا. موجود بس شبه موجود بالظبط، هو مش في جروبس، مش في مش الميتنجز بس دايما موجود. بس دايما موجود. هم كلهم كده باي ذا يعني، كلهم مش في جروب، مش في منهم ناس موجوده في الجروبس اللي هي من بعيد، اللي هي بتبقى بتشوف الدنيا بيحصل فيها ايه، بس لو انا في مشكله هم اول ناس بيبقوا موجودين يعني. عرفت تجمعهم ازاي اصلا؟ عرفت اجمعهم ازاي؟ انا ما عرفتش اجمعهم، بالعكس انا اقول انا عارفهم منين، وعلى كده احكي لك القصه بتاعت احنا اتجمعنا ازاي. انا عارف عيون اكبر مني وكان معايا في المدرسه بتاعتنا، بنعرف بعض على دفعات يعني. مصطفى كان معايا في اناكتس، كان معايا في التيم بعد اللي هو بقى الليدر بتاعي. هو باي ذا على اناكتس اصلا. انا كنت في اناكتس، كنت في اللوجيستكس تيم. بوكس كان الفايس بتاع عيون، واحنا في اناكتس باي ذا عيون بقى الهيد بتاعي، وانا في السنه بتاعتي في اناكتس. ايات كانت ممبر جامد جدا في اناكتس، كانت وبقت الهيد بعد كده. شمس برضو بقت الهيد، بعد كده بقت الفايس. انت كلكم اتجمعتوا في اناكتس؟ مش كل يعني، انا عارفهم من كذا حته. انا عارف ايات بس من اناكتس، ايات وبوكس عارفهم من جوه اناكتس، ومصطفى سعيد. القصه بقى انا فكرت في اثينا مع مين؟ انا ومصطفى كنا على القهوه عادي جدا بنشرب شاي ويلا نعمل مشروع على القهوه ده. يلا نجيب كتاكيت بقى. فاحنا الاثنين شاطرين في الحته دي، هو بيعرف يليد تيم وانا بعرف اعمل ده، لان انا في القاهره كنت بعمل ده. فيلا نعمل ده. نجيب مين؟ عيون اول حد طبعا. بوكس ما جاش بدري، جه متاخر شويه. عيون كانت سبيشالايزد في ايه؟ هو كان هيد لوجيستكس في تيم اثينا، في تيم اناكتس، كان هيد لوجيستكس في تيم اناكتس، كان الهيد بتاعي، وقبل كده كان معايا في المدرسه. فهي بدات بمين؟ بدات بمصطفى وعيون وايات وشمس وسلمى. سلمى وشمس كانوا فولنتير معايا في حته قبل كده، بعد كده انا عرفتهم من اناكتس اكتر، احنا عرفنا بعض اكتر في اناكتس. ايات زي ما قلت لك كانت ستار في اناكتس، كانت ممبر الستار اللي بيعمل كل حاجه. كان في كومبيتيشن بينا دايما يعني بعد ما دخلنا التيم، ان هي بتعمل كذا حاجه وبتعمل مليون حاجه في نفس الوقت، ودي شخصيتي، يلا نفرقع الدنيا ونعمل مليون حاجه في نفس الوقت. فهي كانت خطيره في الحته بتاعتها، وانا كنت شاطر شويه في الحته بتاعتي. فيلا طب ما نكلمها، جينا اشتغلنا شويه. عيون طبعا، بعد كده شمس ديزاينر، سلمى ديزاينر، ايات بي ار علاقات عامه. عايز اقول لك دي تنين العلاقات العامه في المنيا، لو حد عايز اي علاقات عامه هو اول حد بيفكر فيه مين؟ ايات. بس اشتغلنا شويه في اول ايفنت ما نجحناش خالص، عايز اقول لك فشلنا فشل ذريع. كان فتره الامتحانات، كنا عايزين نعمل هول، يعني كنا عايزين نعمل زي كان اول ايفنت، اول حاجه ما حدش عارف عنها اصلا، اول قعده، اول ايفنت محدش خد باله منها يعني، ما عملناش اناونس عنها. لسه اصلا اناكتس كحاجه ولا كانت؟ انا كنت لا الكلام ده سوري، الكلام ده بره اناكتس اصلا خالص. انا سبت اناكتس قبل الكلام ده بسنتين. سوري، ده كان جوه اثينا؟ جوه اطار اثينا. اثينا لسه موجوده ولا كان لا جروب؟ كنا موجودين،
يلا احنا اصلا بدانا بالايدنتيتي بتاعتنا. انا حبيت ابتدي كل حاجه في مكانها، يعني قبل ما اقول انا مين، ببيع ايه وبشتغل ايه، لا يلا نعمل براندنج وايدنتيتي. وعملنا الكلام ده بسرعه جدا على فكره، يعني كل الايدنتيتي دي برضه شوت اوت للشمس، الكلام ده اتعمل في اسبوعين مثلا ولا حاجه، بالالوان باللوجو بالسلوجن بالكلام، فاهم؟ وكنا كلنا بنعمل كل حاجه يعني. بس هي شاطره جدا في الحته دي، فمحدش عارف ينافسها، فعملتها لنا يعني. بس اول ايفنت عملناه كان فكرنا فيه، يعني كنا عايزين نعمل، كنا في وقت عيد، عيدين اتنين، كنا في وقت عيد اضحى وعيد مش فاكر كان عيد ايه برضو، عيدين اتنين كده في نفس الوقت، وامتحانات في نفس الوقت. فاللي هيخلص امتحانات هيروح يشتري لبس العيد، فكنا عايزين نجمع كل ستورز اللبس اللي في الدنيا في مكان واحد. دي فكره لو حد عايز يعملها يعني. انا فكرنا في كذا مكان وفكرنا في كذا براند، وفعلا احنا كنا بننزل الشارع نكلم الناس، نروح للمحل عندنا كذا كذا كذا، تعالى حابب تبقى معانا ايه. المشكله الوحيده اللي واجهتنا الوقت ده ان كلهم كانوا عندهم امتحانات، كل التيم بتاعي كان عنده امتحانات، والناس اللي عندها محلات كانت عندها في سيزون بقى، والثقافه انك تقنع حد انك تسيب المحل بتاعك وتروح تبرانش في حته تاني، يا عم هتبيع في مكانين مش هتبيع في مكان واحد، لا وانا اسيب محلي ليه؟ منتاليتي اللي احنا بنحاربها طول الوقت. بس وما نجحش الايفنت ده، انطفينا جدا جدا. عايز اقول لك في ناس والله ما لاعب مش هلعب يا عم انت، مش شغاله. بس بعد كده جينا يلا، طب يلا نعمل ورك شوب طين، ونرسم على توت باجز ونعمل الخزف بتاع. ما سمعتش قوي، ريتش ما كانش احسن حاجه، احنا كنا لسه اول شهر لينا، وكنا بنقاوح يعني، كنا لا هتنجح غالي هتنجح ايه يعني، فاهم؟ اشتغلتش قوي. بعد كده رحنا خدنا ناس خدت بالها مننا امتى؟ عند كاكتس. دي اول حاجه احنا شفنا بيها. بدأنا بعد كده نخبط ونعمل ده ونروح هنا ونعمل هنا، حد لينك علاقة اشرح لي كده ايه هي الموضوع اصلا، اشرح ايه اللي, الموضوع. اللي هو اسمها ايه؟ كاكتس سبورت كاكتس بازار. هم ناس شاطره جدا، بقالهم سنين، انا مش عارف بقالهم قد ايه بالظبط، بس هم يمكن اول الناس اللي عملت حاجه حقيقيه مفيده لللوكال براندز. اللوكال براند بيبقى دايما بيواجه مشكله في ان هو يبيع اونلاين. الناس في المنيا برضو والصعيد كله بتواجه مشكله في ان انا انت مين، فايش ضمني ماسك حاجه بايدي. عارف الحاجه القديمه، النكته القديمه بتاعت الموبايل اللي بيجي طوبه بدل الايفون جوه العلبه، دي المنتاليتي اللي هم كسروها خالص. بيساعدوا الناس يخلقوا لهم مكان عادي. احنا في مكان يعني، احنا كانوا بيحاربوا بقى المنتاليتي دي، احنا هنوفر لك المكان وهنوفر لك الزبون كمان، انت بس هتشوف يعني، هتعرض لي الحاجه بتاعتك. دي حاجه ساعدتنا احنا. انا عارفهم من قبل كده وكنت فان يعني ليهم اصلا، واتكلمنا في شغل ولقينا المنتاليتي حلوه قوي، احنا مع بعض بنحاول نعمل حاجه جديده في المنيا. هم بحكم ان هم اقدم وليهم سمعه اكتر مننا يعني، ساعدونا. خدنا خطوه في ان احنا عملنا فايبس عندهم في الايفنت، برضو ما كانش حد يعرفنا، فاللي هو انتوا بتعملوا ايه؟ فاللي كان موجود برضو شويه ناس حوالينا من اصحاب البازار او من اصحابنا احنا، دول اللي قوموا اليوم معانا. خسرنا فلوس ساعتها وشلتها وشالوها، كان في كومبيتيشن اللي هو يا جدعان لا احنا اللي هنشيل واحنا اللي هنشيل، لا احنا اللي هنشيل. دي لذاذه يعني، دي الناس اللي بتساعدك في المكان بقى، دي الناس اللي بتديك بوش انك تبقى احسن، وبتحسسك ان ايش فاليو، يعني في فاليو مهما تعبت في فاليو. عايز اقول لك من غيرهم ومن غير ناس تاني، من تاني شهر ما كنتش هكمل في اثينا ومش شغاله اصلا يعني. احنا اثينا دي اله الحرب والتخطيط عند الاغريق، احنا كنا بنتحارب ما كناش بنحارب، فبسببهم يعني عملنا حاجه. فضلنا شويه مش يعني عايزين نعمل حاجه جديده ومش عارفين نبيع ايه لمين، المينتاليتي احنا لسه ما اتشهرناش، فمش عارفين ندوس على الناس شويه. علاقات بقى، علاقه من هنا علاقه من هنا، عملنا حفله للنقابه كان حاضر فيها، احنا كنا بنعمل ايفنتس ل 20 15 35 مره واحده بقى في 800 في الايفنت. وقبل كده يعني دي كانت اول حاجه كبيره بجد لاسينا. لا، اول حاجه على الارض فعلا كانت حفله تخرج. احنا كان معانا حد من التيم حفله تخرج الدفعه الاكبر منه كمان يومين، هم كانوا داخلين مثلا يوم في شهر 7 باي ذا واي. احنا بقالنا سنه بالتيم يعني، بالظبط سنه بالتيم، شهر 7 ده يعني هنحتفل كمان كام يوم. حفله تخرج الدفعه الاكبر منه كانت بعديها بيومين، حتى عملنا الحفله دي فور فري، احنا ما خدناش اي حاجه في الحفله دي، بس كنا بنشوف احنا هنقدر نعمل ده ولا لا. كانوا الشباب شطار جدا عاملين حاجات وجايبين فقرات وبتاع، واحنا كنا هنورجنايز يعني اشرز واجنده وحاجات اللي هي اورجنايزنج يعني. كانت تاني يوم بعد ما التيم دخل اثينا، بعد تاني يوم بعد ما بقوا اثينا،
اشتغلنا حتى بيونيفورم كلنا لابسين اسود، و في ناس ما كانتش لابسه الاي دي، ما لحقتش اطبع لهم اي دي. بس دي كانت اول حاجه. بعد كده بدانا نشوف احنا مين وبنعمل ايه واحسن حاجه نعملها، لغايه الحفله بتاعه النقابه. حفله النقابه دي كانت حفله كويسه جدا. بدانا الناس شفنا، لقينا داتا نبيع بيها ماتيريال اونلاين، يعني فيديوز وريلز وتيك توكس بقى. كنا فاهم لسه بنشوف الكلام على ايه. انت برضه بتحتاج تبيع للناس حاجه انت عملتها. انت انا موجود اهو يا عم والله، ولابس بدله وبقف اشر وبقول لك اقعد واتفضل كده يعني. بس بدانا نعمل ورش بعد كده، رسم على المرايات. المرايات دي اكتر حاجه احنا الناس عارفانا بيها، يعني ان احنا كنا اول ناس في المنيا نعمل ده. وكنا بنبيع بدي. احنا اول ناس، مش اول ناس عشان احنا جامدين، اول ناس عشان يلا كلنا نبقى بنروح للحته اللي اول مره نعملها. عايزين نعرف اكتر، عايزين نشوف اكتر، نحاول نغير المينتاليتي بتاعت الناس ونضيف شويه ثقافه. ان ليه لا ما نجربش يعني حاجه زي دي، ما تعبناش فيها. احنا جمعنا الماتيريالز مع بعض وعملنا لك، قلنا لك تعالى ارسم، نعمل حاجه ثيرابيستيك اكتر، حاجه بتروح فيها بنفسيتك. تيجي انت واصحابك تعمل حاجه الكميه اللي بتدفعهم في الكافيه عشان تيجي ايدك شويه ورك شوب. انت بتعمل حاجه بتبقى جزء مننا. يعني احنا بعنا للناس فكره انت جيت خروجه عملت حاجه فن بسيطه، مش لازم تبقى ارتست، مش لازم تبقى فان جوخ عشان تبقى بتعمل ارت. جيت رسمت المرايه، اتصورت فيها، بقيت جزء من الحاجه اللي انت رسمتها. يعني كنا بنقول كده، دي حاجه انا مصدق فيها جدا. اي رسمه حد رسمها في اي وقت حتى لو شخبطها هي جزء منه. فلما بتتصور مع حاجه بتاعتك وبتشوف نفسك كل يوم، دي كانت حاجه ثيرابيستك جدا بالنسبه لي. واتصدمت يعني، اللي هو مره ما جابتش، بعد كده مره فرقعت جدا. في مره من المرات احنا رحنا متاخر، التيم بتاعي راح متاخر. كان عندنا 2 ايفنتس في نفس اليوم. فاحنا ايفنت ده انا هناك وانا هنا والتيم هنا والتيم هناك. الناس جت بدري، بداوا يسيت اب معانا. خلاص بقى الناس بقت خلاص، احنا اصحاب، احنا فاميلي. هي مره لحد ما ابتدت بجد تبقى فاميلي معنا بجد. عايز اقول لك من اول مره الناس اصلا من على التيك توك بيتكلموا معانا بعشم. انا في مسجز على الانستجرام وعلى الماسنجر، انجزونا بقى، عايزين رحله يعني، عايزين فن، عايزين نخرج، ايه الدنيا وكده. بيتكلموا بعشم اللي هو يلا. في ناس بتديني اوردرز على واتساب. عايزين يوم الخميس الجاي، عايزين يوم الخميس الجاي حاجه نعملها كده. انا عايز اخرج الخميس الجاي اخرج. ثانويه عامه لما خلصوا لقيت 3 4 مسجات، يوم الخميس الجاي انا هخلص، انا عايز خروج كده. بس فاحنا بنحب الناس قوي يعني، على قد ما احنا الناس الناس صعبه، يمكن بسبب قرب السن، قرب الفكر. احنا كلنا شباب. الاغلب 95% 99% طلبه لسه فريش جديد، يعني لسه كانوا فريش جراديويتد لسه السنه دي. بحاول دايما ابالانس بين الاثنين، لان الشغل مع الطلبه صعب جدا جدا. التزامات الطلبه غير الالتزامات اللي انت عايزها. انت بتبقى عايز واحد، انت عايز موظف يعني، عايز حد يديك تديله تاسك يروح وياخد ويدي معاك بالظبط. انت بقى بتحاول تعلم من الممبر بتاعك ازاي يعلم الناس، ازاي يديهم الحاجه بتاعتك، الفيجن بتاعتك. الفيجن بتاعتنا بسيطه برضو يعني، مش صعبه. انا بس عايزين الصعيد حلو. المنتورز بتوعي دايما كانوا من الصعيد، الناس اللي علموني والناس اللي علموني اكتر يعني، اللي هم كانوا السينيورز في اي حاجه انا بعملها من الصعيد اغلبهم. ما بلاقيش حد، نادرا انا بلاقي حد من اسكندريه، لا بلاقي حد من القاهره، لا ببقى من سوهاج، ببقى من المنيا، ببقى من بني سويف، من اسيوط، وبروح القاهره بيبقى تنين. احنا تنانين يعني، احنا جامدين، ليه ما بيبقاش تنانين هنا؟ الحاجه اللي احنا بنحاول نعملها. اكبر هدف لاثينا هو في جمله واحده. جمله واحده. بص، هو انا ما عنديش اكبر هدف لاثينا، انا عندي اكبر هدف ان جنرال. يعني هي اثينا جزء من حاجات كتير قوي، انا واللي شبهي والتيم بتاعي المفروض ان احنا مؤمنين بيها مع بعض. المنيا ممكن تبقى سنتر عادي يعني، المنيا وبني سويف، سوهاج. في حاجه عايز اقولها، في ناس في بني سويف طلبونا نعمل ورك شوب بتاعت المرايات دي عندهم في وقت في الشتاء اللي فاتت. بصراحه انا كسلت قوي. يعني نسافر بالتيم ونجيب الماتيريالز بتاعتنا من هنا واوبريشنز هناك، كسلت. تحفه، في حاجه حصلت تحفه جدا، لقيت في ناس قرروا ان هو يلا نعملها حاجه زي دي. لما اتبعتت لي من حد، يا اسطى بص بيقلدوك، انا مبسوط جدا. تحفه، دي اللي انا عايزه، ده الانفلونس اللي انا عايزه يعني. يا رب الصعيد كله يقلدني ونبقى كلنا بنعمل نفس الحاجه ويلا نعمل ايفنت فيه 30,000 بني ادم، ونعمل ايفنت فيه مليون بني ادم. احنا جامدين ونقدر نعمل ده. فالهدف بتاعي ان لا احنا تمام. انا مش راكب حمار ومش لابس جلابيه ومش ماسك عمه، مش لابس عمه في ايدي وماسك عصايه في ايدي وبقول لي واو يا ابوي. لا احنا تمام، احنا جامدين جدا. والتمدن عندنا زيه هو. انت لو رحت القاهره
ومشيت في وسط البلد، مش تاخد بالك مين من الصعيد ومين من الزمالك ومين من المعادي. انت كلنا لابسين نفس الحاجه دلوقتي، كلنا بنتكلم بنفس اللهجه او الاكسنت، كلنا بنقول جين زي، مع ان احنا كلنا عادي يعني. انت اصلا مش ريليت بالحاجه يعني، فاهمني؟ فدي الهدف بتاعي ان احنا. اشتغلت هناك وهنا صح؟ قعدت هناك شويه وقعدت شويه. اشتغلت في القاهره. ايه اللي انت شايفه فرق ما بين الاثنين مخلي ان الناس شايفه ان هناك ممكن يبقى حاجه ثانيه، بس هنا مستحيل تبقى سنتر لاي حاجه؟ منتاليتي وتربيه. يعني هي موضوع في التربيه بجد هو، ومش بلوم التربيه بصراحه لان هو احبط. يعني ممكن حد زي وليد لو اهله مش بيشجعوه، فهو اهله ممكن يكونوا مروا بحاجات ما شجعتهمش وهم صغيرين فاحبطوا جدا. فهو مهما عمل الانسان ليه طاقه وبيتحرق، الانسان بيوصل للماكس بتاعه، وخصوصا في الصعيد قريب قوي. فانت لو ما تربيتش على انك ما تعتمدش على الفايبس بتاعت غيرك، خلاص انت اتحرقت بس. فهي تربيه، ومش بلوم الاهل برضو، بلوم لا برضو بلوم الكنترولرز، بلوم المؤثرين. كل مجتمع بيبقى فيه شويه مؤثرين، مش الانفلونسرز، مش البلوجرز، مش دول المؤثرين بجد، اللي هم ممكن مدرس يبقى مؤثر في حياتك. انا في مدرس في حياتي ما اقدرش انساه ابدا، مدرس الرياضه بتاعي. انا فاشل جدا في الرياضه، بكره الرياضه، ما بحبش الحساب وما بحبش الارقام، بس الراجل ده مؤثر جدا في حياتي، مستر جورج. انا فاكره جدا، مدرس بتاع ابتدائي. يعني هو بس مؤثر فيا لان انا القيم بتاعته شاركها معايا وانا صدقته وبقينا مع بعض. المس بتاعت الرسم بتاعتي في المدرسه خلتني ارتست. انا اصلا بحب ارسم من وانا صغير، ما كانتش اهتمت بيا ما كنتش رسمت، ما كنتش كملت في الرسم. كده يعني. مش عايز اقول اسماء ناس عشان ما انساش. هو انا في مؤثرين كتير جدا في حياتي. انا فاكر اول حاجه فولنتيرنج عملتها كانت في حاجه ليها دعوه بالصحافه، اسمها باش كاتب. كنا في المنيويه. انا فاكر المنتور بتاعتي جدا، انا كنت فاشل جدا يعني، كنت اللي هو انتوا بتعملوا ايه يعني، نتعلم كتابه وانا بقى يا عم يلا نكتب جوجل. ما كانش فيه شات جي بي تي، ما كانش فيه الحاجات دي، كنت في اعدادي ساعتها. بس هي فضلت ورايا حتى انا سبت الحاجه دي في النص، ما كملتش. كانت اول حاجه عليها فالنتيرنج، انا مش فاهم انتوا بتعملوا ايه وانا ليه ملتزم، وانا كان عندي تمارين بقى ولا التمرين بتاعي ألذ الصراحه، اصحابي والكابتن بتاعي، وانا بنزل امرن لما يكون الكابتن مش موجود عشان انا قديم. فعلا الانستراكتور دي انا فاكرها هبه رؤوف، كانت خطيره جدا، كانت دايما بتعلمني لما كنت بختفي شويه كنت تكلمني. هي دي مؤثره، الناس المؤثرين اللي حوالينا. انا بلوم بقى الباقي اللي هو بينفلونس بالعكس، يعني بينفلونس بانك يلا كلنا نبقى موظفين، يلا كلنا نبقى بنعمل حاجه ستيبل. انا مش بقول لا، مش بقول ان دي حاجه وحشه، بقول ان دي حاجه بتاعت بعض الناس او بتاعت شويه ناس. انا وليد مش هعرف ابدا ابقى موظف بصراحه، مستحيل اعرف اقعد على مكتب، هتحرق، بحس ان انا عندي شلل، هنمل، جسمي بينمل. بس في حد غيري ممكن يبقى هو البيك بتاعه على المكتب وباللاب وبيعرف يعمل ده كل يوم. فاللي حصل ان الناس كلها بتقول لا اضمن وظيفه، اشتغل مدرس، اشتغل في بنك، مع ان ممكن يكون حلمي ان انا الف العالم، ممكن يكون حلمي ان انا الف ورق عنب. الناس ما بتربطش الصنعه والسكيل بالاويرنس والنوليدج والمعرفه. تحس ان شهادتك دي على راسي والله، اشتغل موظف بقى، اشتغل، روح احرق مواهبك واحرق سكيلز لو اصلا عندك مواهبك. يعني لو فضلت عايش لغايه ما يبقى عندك مواهب، الناس ما بتروحش هناك اصلا يعني. مواهبك يعني ايه؟ ايه الحوار ده؟ طب ما تذاكر يا ايه ذاكر جغرافيا وتاريخ ورياضه وعربي، اعرب. لكن طب ما اعرب وانا شاطر جدا في الالقاء وممكن ابقى شاعر، ما حصلتش. انت قتلتني اول ما قلت لي فكك من العبط ده وروح ذاكر. قتلت شخص موهوب جدا ممكن يبقى احسن من هاملت وشكسبير. الجمله بتاعت ان انت لازم اقاوم من عندي كام سنه. اقاوم ايه؟ انا مش عارف يعني ايه مقاومه اصلا. مثلا انا عندي 10 سنه انت بتبقى متمرد. لو انا بقول دلوقتي لازم، ما ينفعش تعمل كده، لا اقعد ذاكر عشان تنجح. طيب. عشان تعمل كذا، اوكي، هتقاومهم ازاي ودول هم الصح والغلط بتوعك؟ فاهمني؟ انا باخد صح وغلط عندهم. كام سنه عقبال ما يبتدي يا دوبك يبتدي حر افكاره ويبتدي يبقى عندك 20 سنه عشان تبقى قادر تبقى معتمد على نفسك 100%، تقدر تروح تشتغل وتعيش لوحدك. ما انت حاجه يعني انت مش لازم تعيش لوحدك عشان تبقى مستقل. الانسان المستقل سهل استقلاله، فاهم؟ لو انت بس عندك مخ واهلك بيساعدوك على ده. يعني انا وليد قصه حياتي بتضحك يعني. انا بنط من ميجر لميجر وانا مدرب سكواش، بس انا بحب الاورجنايزنج وانا مش شخص منظم خالص، اوضتي متبهدله جدا، بس انا بحب اتخيل الايفنت، بحب ادايركت الايفنت، بحس ان انا برسم لوحه. من الرسم للكونتنت كرييتنج. قولهم لي كده.
من الاول خالص السكواش. بدات السكواش من وانا صغير خالص مع الرياضه. انا بلعب رياضه من وانا صغير، كنت تخين شويه، فوالدي حطني في الملاعب، كنت بلعب يد، كنت بلعب طايره، بلعب سكواش، كنت بلعب تنس، كنت بص انا عملت كل حاجه ما عدا الكوره، ما بحبش الكوره خالص. فدي كانت بدايتي. جزء من السكواش ومن الرياضه انا بلعب لعبه فرديه ولعبه جماعيه، بقى عندي شويه ليدرشيب سكيلز. اكيد بقيت فالنتير شويه في حتت زي بشكاتب، دي اول حاجه بدات فيها كده. رحنا صناع الحياه، جمعيه صناع الحياه. دلوقتي من بعد التيم، من بعد الفكره، اكبر ايفنت عملتوه لحد دلوقتي ايه؟ او اول حاجه ابتديتوا بيها كبيره؟ بص، اول حاجه فرقعت، اول حاجه الناس خدت بالها مننا وبقينا نشوفها في الشارع، والناس بتقول لي انت فلان بتاع كذا، وهرجع لفلان دي عشان بتضحك قوي الصراحه. عملنا سيميليشن لمزرعه. يعني ايه سيميليشن لمزرعه؟ كان عندنا، انا عندي تصور دايما ان انا بحب اعيش حاله، بحب اعيشك فايبس وتعمل حاجه بايدك معايا وتعيش معايا حاجه. كانت الفكره ان احنا نعمل حاجه لاول مره، فجبنا مزرعه، جبنا خيول، جبنا فطير، جبنا عسل، جبنا فبدانا نماركت عليها. انا فاكر دي اول حاجه فرقعت جامد بقى، جبنا 60,000 فيو على تيك توك، وعلى انستجرام كنا جايبين 10 15 مش فاكر يعني، بس دي اول حاجه اتشهرت جامد، لغايه دلوقتي بتجيب فيوز، ولغايه دلوقتي بتبعت لنا عليها. شفت الفيديو ده؟ لدرجه بقى ان الناس على تيك توك بقى بيتكلموا في اللايفز على تيك توك علينا، يعني الناس اللي في المنيا اللي بيطلعوا لايف هتروح الايفنت بتاع اثينا بتاع مزرعه كده. وحد وقفني في الشارع قال لي هو انت وليد بتاع المزرعه؟ يعني هو اتشهر قبل ما اتعمل؟ قبل ما يتعمل في الماركتنج. اتعمل امتى الايفنت ده؟ في الفتره بتاعه الامتحانات بتاعه الترم الاول بتاعه السنه دي، الترم شهر 1. فبقينا يعني حتى كان في ضحك ساعتها، التيم ما كانش بيشتغل، ما كانش في تيم، كلهم طلبه. كنت انا والبنت اللي بتكتب معايا الكوبي رايت. عشان ما حدش فاضي سينيورز. ليه عملتوه دلوقتي؟ مثلا كان ممكن تاجلوه شويه. جزء من شخصيتي التهور، يلا ناخد الريسك. كده انا كنا عاملينه في وقت الاجازه، بس كنا بنبيع من قبل الوقت كماركتنج يعني. فرقع جدا، ناس كلها كانت بتتكلم عليه في المنيا بافواره بغشامه، اصحابي اخوات اصحابي كانوا عايزين يجوا وبتاع، وكنا عاملين فورم. انا عندي مشكله في حته الكواليتي، انا بحب الايفنت بتاعي يبقى فيه كواليتي، ما بحبش حد يجي يوقع لي الكواليتي. فالفورم كان ليها كاباسيتي معينه 30 تقريبا او باص، انا كنا بنملى باص. المنتاليتي بتاعتي اللي هو احنا عملنا حاجه كبيره تفرقع، ودي اول مره في الميديا وما كانش حد عملها قبلنا، بس احنا مش عايزين ناخد الريسك للدرجه دي، مش هجيب 100. الخيمه كانت كده، واحنا اصلا عشان نجمع الخيمه نشوف حته في صمالوط، عرب صمالوط، ونابروتش حد جوه ونجيبها من هناك لهنا بنقل. فكان نوفق نجيب حد بيعمل فطير يعمل لنا سعر ويعمل فطيره كاستمايزد لينا، والعسل نجيب كواليتي عسل كويسه. كل الحاجات دي نحسب التكاليف، الكميه عشان تحسب تكاليف العسل دي كانت نكته. احنا جبنا عسل عشان ناكل، يعني جبنا عسل بالكيلو مثلا عشان ناكل منه، عشان نعرف كم واحد هياكل من الكيلو، فاهم؟ حتى اعمل كده في البيت. ماما كانت بتساعدني في الموضوع ده، فاهم؟ واصحابي وبتاع. حتى عمل في فتره كنا عايز اعمل تيك توك، عايز اعمل اناونس دلوقتي، محدش معايا وانا في الشارع. واحد صاحبي كنا مع بعض في الشارع ملوش دعوه باي حاجه، زياد صاحبي، زياد ده بيعمل معايا كل حاجه من اول ما بدانا، بس هو مهندس وبيشتغل في الهندسه وبره عن اثينا، ماليش دعوه. يلا يا زياد عايزين نعمل حاجه، يلا. زياد الصحراء، المزرعه بتاعتنا في الصحراء على الطريق الصحراوي، مره كنت رايح اعينها، زياد كان بيتغدى، كلمته جه خدني يلا يا عم انت هتصاحبني، تعالى دلوقتي خدني. بس فكنت عايز اعمل فيديو، يلا نعمل فيديو دلوقتي وبتاع، وفايرال جدا، وعملنا بطريقه كوميدي لايت، اخدت مع الناس شويه. بعنا الايفنت ده، عملنا ناس كتير قوي مالت الفورم ريجستريشنز بتاعتنا، ويلا هنيجي وبتاع. بنبص على الفورم، هي دي الناس اللي احنا عايزين نبيع بيها؟ يعني كل الناس كواليتي، كل الناس جامده، كل الناس حلوه، كلنا اولاد ناس، بس مش كلنا اسويه نفسيا مش كلنا الناس اللي ممكن تبقى مع بعض في نفس الحته. فلا يلا نلغيه بقى، مش هنشتغل بيه. بعد ما عملت كل حاجه فرقع. احنا ناس بتسالني فين، في ناس اتصلت بيا زقتني، اللي هو اصحابي. انت بتوصل فرق ان هو عمل ضجه كبيره، عمل ضجه، الناس كلها عايزه تيجي، الناس كلها بتشوف، وسعره كان غالي ساعتها. انا فاكر الناس كانت توقفني، والسبونسرز حتى، لا يا عم ده غالي، محدش هيجي، احنا عندنا ازمه سبونسرز في المنيا. احنا زي كنا بنتكلم من شويه، بناديوكيت الناس اصلا. يعني تعالى اقول لك الايفنت ده مثلا هيكلفني 10 جنيه، انت لو دفعت لي حاجه كذا هتكلف الناس 3 جنيه، فهتضمن زبون. دي حاجه احنا يا عم والله العظيم دي لمصلحتك انت هتدفع كانك بتدفع في كامبين. فما كانش فيه سبونسرز خالص، فالايفنت كان غالي، جاب شويه ناس
ناس معاها فلوس بس معهاش حاجه تاني، فلا كنسل الايفنت وانا هعمله بعدين، وهو كده كده لاول مره فمش مضايقني يعني، كده كده جامد. مش فاكر عملنا ايه بعد كده من هنا. بعد الايفنت ده عملنا ورك شوبز مرايات، دي سمعت جامد قوي بطريقه ما كنتش متخيلها، لان انا بابروتش 30 واحد او 25 واحد، لان اكتر من كده هنبقى في فرح يعني. جالي اكتر من 50 وحجز لغايه يومها الصبح، يعني كان يوم خميس انا فاكر. وكنت عامل غلطه ساعتها، ما كنتش عملت معاينه للمكان اللي انا كنت عامل فيه، ومحدش خد باله يعني، الناس بسطت ده جدا. اول ورك شوب تعملوها ازاي؟ اول ورك شوب مرايات، كانت مرايات بس حتى. تمام. ورحنا متاخر لان كان عندي 2 ايفنتس في اليوم ده. كان عندي كولاب مع تيم تاني، فانا لازم انا اللي اكون موجود هناك، فيلا نجيب تيم يعمل الحاجه دي. رحت ناس بدات تسيت اب معانا، تفرش معانا. كنا بنفرش بطريقه بدائيه جدا، بنجيب ورق كرافت ونحطه على الترابيزه عشان ما يتوسخش وبتاع. جالنا ناس من الايفنت ده عايزه تيجي تخش معانا التيم بقى. شباب انتوا بتعملوا ايه؟ وروني، انتوا شطار، انا فالنتير. انتوا فالنتيرز اصلا؟ لا احنا مش فالنتيرز. طب لعبوني معاكم. بقينا ندخل الناس كل ورك شوب، حد يجي لنا حابب يبقى معانا اصلا. شويه نقعد شويه نطلع، الناس مش بتفت الفايبس بتاعتي رخمه. انا مدير، الناس بتبقى مستنياني يروش زي ما انا في الورشه عشان هم اودينس. لا انا باك ستيج انا رخم، يلا عايز التاسك بتاعتي ما بتعملهاش، يا سلام بقى شرير. ندخل ناس نطلع ناس لغايه ما نلاقي فت تيم. بس فضلنا نعمل شويه المرايات دي. بجد انا زهقت يعني، انا والتيم بتاعي كفايه مرايات يا جدعان، مش عايز اشوف شكل تاني. زهقت من وشي بقى مضايقني، فاهم؟ خلاص. بس لقينا ناس حباها جدا، بدانا نزود فيها شويه، نجيب كوبايات، بدانا نطلع بره المكان اللي كنا بنعمله فيه. لقينا كافيه جديد بحبه جدا، الفايبس بتاعته حلوه جدا، زوكس. احنا كنا الاول بنعمل في مكان على النيل، تايتانيك. الناس لذيذه والناس كويسه والفايبس حلوه قوي هناك، ومرنين جدا معانا زوكس. رحنا نوسع الدايره شويه، نوزع الاودينس بتوعنا، وبعد كده بنرجع تاني. بس مرايات ازاز مرايات ازاز لغايه ما يلا نغير بقى. قلنا عايزين نساعد الناس شويه. احنا طلبه، انا كنت طالب ولستيل طالب، ولما هبقى طالب بعدين في حياه تانية اخرى يعني هبقى عايز اشتغل وانا طالب. يعني المصاريف والدولار بقى، كلام حد يقول لك دولار بس مش عارف ايه. قررنا نعمل الايفنت اللي احنا شغالين عليه دلوقتي، اللي هو الكارير ارينا. دي اخر حاجه وقفتها، وفي ايفنتس تانية في النص بس انا مش بفتكرها يعني. قررنا نعمل ورشه. كنا في ايفنت، حتى جالي رحبال كان معانا في الايفنت ده. كنا جبنا الناس تعمل ورك شوبس، كذا ورك شوب في ايديها. يعني كان معانا ليبستيك، حاجات بتاعت البنات دي اللي هي بتاعت تعملها مش عارف اسمها والله، بتاعت البنات، حاجات الكوزماتكس صح. كان معانا جالي رحبال كان بيعمل حاجات فينتج جميله جدا، بيلزقوا حاجات ستيكرز على الحاجه اللي بتطلع بروحك فيها. كان معانا ستاربوكس دول انا بحبهم جدا. عبد الله صاحبي بايعين كتب بس، يعني انت اقعد معاهم شويه، انت قريت ومثقف وجامد، واي ايفنت بيجوا فيه بيعملوا فايبس حلوه جدا. وفي تاني يوم دي كانت معضله اصلا بالنسبه لي. الايفنت ده كان يوم خميس، تاني يوم للخميس كان يوم جمعه. كنا جايبين لنا ناس نعمل كولاب مع مطعم، نعمل بيتزا، نعمل بيكرز مع بعض. اخش المطعم اعملها، ما جابش ريتش. ما جابش خالص ريتش. كنا في المطعم كان في 3 ولا 4، وانا كنت ليلتها في ايفنت اصلا كان تايتانيك. كنت قبل الايفنتين دول بقى مش نايم شهر يعني، 100% صاحي طول الشهر، كل يوم كل يوم. فرحت من الايفنت ده، فضلت سهران بره لغايه الايفنت الصبح. نمت في الكافيه، ما اعرفش اللي حصل ايه بقى. لقيت الصور والفيديوز. معايا تيم خطير قوي. انا ما حسيتش ان في 3 بس. اللي كان صور حاجات جدا. ادهم خطير. بسنت دراع اليمين. بسنت بتعمل كل حاجه. اي حاجه انا مش عايز اعملها، مكسل اعملها، روح يا بسنت اعمليها. اي حاجه انا مش فاضي اعملها، روح يا بسنت اعمليها. هندله التيم، هندله مش عارف ايه، يا روح يا بسنت اعمليها. يعني بتساعدني اكتر من الكو فاوندرز، لان الكو فاوندرز ليهم حاجات بتاعتهم بقى. خلاص انا مش هقول لك انزل كلم الممبرز. جزء من الرحله دي كان هناك لغايه ما خلاص. احنا ده الكلام ده قبل المرايات، انا بقول الكلام من غير تايم لاين. بعد المرايات احنا في الجوب ارينا دلوقتي. عايز اقول لك ده اصعب حاجه انا عملتها في حياتي. اصعب من الايفنتس بتاعت القاهره، اصعب من الحفلات، اصعب من الايفنتس اللي بيبقى فيها نص مليون بني ادم. انت بتعمل حاجه بتتعمل اصلا كل سنه من جهه حكوميه
بكواليتي. انا مش هقدر اعيب في كواليتي الحكومه يعني، بس هي بتبقى بكواليتي الحكومه. انت عارف كواليتي الحكومه عامله ازاي، معاه فلوس ومعاه سلطه، فهو بيجيب اللي هو عايزه، يلا شغل الناس، فاهم. انا بقى انا وليد تعالى الايفنت بتاعي، حتى بعد سنه لسه الناس بتقول لي، حتى في حد اتش ار معاه شغل كتير قوي في المنيا، احنا المفروض كنا اصحاب او احنا ستيل اصحاب، ما اعرفش والله العلاقه عامله ازاي، بس دي جزء من اللي بنشوفه في المنيا يعني. بكلمه ما بيردش عليا، هو اتش ار يعني، هو ممكن يساعدني في تليفون هيخلص لي الايفنت، اجيب 30 40 شركه. حد من التيم بتاعي راح له المكان اللي بيشتغل فيه، حد ليه مش راح له مخصوص يعني، هو راح له كان بالصدفه، فاتكلم معاه، اتكلم عليا كويس، وقال له، راح قال الممبر بتاعي ايه بقى، انا هثق فيكوا ليه مع انه صاحبي وعارف القصه وشايفني وعارف ان انا خطير يعني، انا بالنسبه للمجتمع اللي انا جاي منه هناك انا كويس يعني، مؤثر عندهم كمان. فدي نكته، صاحبي احنا المفروض اصحاب، وانت اكبر مني وكنت بتمنتور عليا في حاجات، تعمل كده ماشي يا عم قشطه، مش هكلمك تاني، ما كلمتوش تاني من ساعتها. الكلام ده في خلال الشهرين الثلاثه اللي فاتوا دول، انا بشتغل على الايفنت ده من شهر 5 مثلا. اجل 3 مرات، مره كانت تعمل في اول 7، مره يتعمل في نص 7. نكته، نص 7 ده اللي هو من يومين، انا رحت قدمت طلب في جهه حكوميه ما عشان تبقى تحت رعايه انتوا اللي عامل لكم مشكله ايه، تنظيم ولا ورق ولا المنتاليتي دايما هي العائق الوحيد بالنسبه لي. ليه؟ لان انا اروح اكلم شركه لها تعالي وظفي الناس عندي، طب ليه؟ ما انا عندي سوشيال ميديا يا عم، هي الموضوع مختلف، ده بيبقى معرض وظائف كبير، وانك تقول جوب فير مش ملتقى توظيفي، دي اصلا يعني ايه؟ فاهم، تيجي لك في حته كده اللي هو مش عم نفهم احنا الكلام ده، بتبيع ايه انت، بتقول ايه، فاهم. بس فالجهه الحكوميه دي راحت خدت الكلام اللي انا كتبته لها في الورقه ده بالتاريخ اللي انا حطيته في الورقه ده، عملته بالكواليتي بتاعتها. بس انا مش غبي كفايه يعني، ما كتبتلهمش 100% من اللي انا هعمله، عشان انا كنت عارف الغدر ده عامل ازاي. وخد من ده كتير بقى، كومبيتيتورز بيعملوا حاجات شويه يعني، في منهم بيصاحبوك بيفيدوك جدا، في كومبيتيتور تيم مش عارف المفروض اقوله ولا لا، بس هو تيم خطير جدا، هو حسام بيساعدني جدا. اول ما بدأنا نسمع قال لي تعالى هساعدك، هقول لك شويه حاجات، بسأله لو في حاجه هو عملها قبلي، احنا مش بنفس الحاجه، مش بنبيع نفس الايفنتس، هو شاطر في حته خطير فيها مش عارف، بيكمبيت حلو قوي بقاله سنين. شخص اخر بيشتمني، بيقول عليا انت جديد في السوق، انا ما اعرفكش، مع اني مش جديد ولا حاجه يعني. من نفس الفتره اللي هو بدأ فيها انا كنت هناك، بس الفكره في المكان. بيبتدي يتكلم على التيم بتاعي وحش، بيتكلم عليا بتقليل، دي المنتاليتي في المنيا يعني، شويه هيتكلم عليك حلو قوي، شويه هيتكلم عليك وحش قوي، ما اعرفوكش، انت ما اعرفوش انت مين، احنا ما قعدناش مع بعض في حته قبل كده، ولا اتكلمنا نص دقيقه مع بعض، بس هو عارفني وعارف ان انا قليل ووحش عشان يبقى هو الاجمد. تعال نرجع شويه كده بالعجله لورا. دلوقتي انا الشخص بيبتدي حاجه في المنيا، بس انا عايز سبونسرز، عايز بارتنرز، عايز ناس تساعدني. انا عايز اعرف ايه الموضوع، اولا اعرف المشاكل اللي هتقابلها، اول حاجه هتلاقيها في وشك. بص، اكبر مشكله هتواجهك انك ما تبقاش عارف هتبدا منين وهتروح لمين. انا بتواجهني مشكله دايما ان انا هسال مين الحاجه اللي انا بعملها دي اول مره، لسه اقول لك مين يعرف الحاجه اللي انا، مين جوه دماغي. اماكن تانية انت هتلاقي شخص اوريدي عمل كده كذا مره، عادي جدا، عارف ان هو عنده المنتاليتي دي. بالظبط. انا في القاهره كنت بروح لحد، انا فلان وفلان وفلان، 1 و2 و3، انا عارف ان انا اقول له ازاي يعني، انا هقول له انا بس، يقول لي خلاص اعمل 1 2 3. هنا ممكن في البيزنس شويه، في الحاجه دي بدات من زمان، ويعني مش عايز ابقى الشخص اللي بيطبل الحكومه، بس بجد الحكومه عامله حته حلوه قوي، في من وزاره الاتصالات كرياتيفا بتوجه الناس حلوه قوي قوي قوي، منتورشيبس خطيره. واللي بيليد الكرياتيفا في المنيا هنا شخص بزنس خطير. الحاجه دي طبعا مجالي، فانا شايفها من احسن حاجات اتعملت في الصعيد. تحفه جدا، بحبهم جدا وسبورتيف جدا. لو رحت قلت لهم انا عايز اروح اليابان بكره، يلا احنا معاك، فاهم. لكن انت بتعمل حاجه جزء منها انترتينمنت وجزء منها اديوكيشنال، والناس اصلا مش عارفاك وانت بتبيع ايه، بتحاول كل فيديو بينزل، كل كامبين بتتعمل، الناس بتسال نفس السؤال، هو انتوا ايه؟ فدي مشكله، انا مش عارف ابتدي منين، حتى لو انا بضبش انا لسه محتاج اعلم الناس، احنا بنعمل ايه. ودي حاجه في كل المجالات، مش في المجال بتاعي، يمكن المجال بتاعي اكثر صعوبه شويه، لان انت بتبيع لناس، بتبيع لهم جزء من وقتهم، مش بتبيع لهم علم، مش بتبيع لهم اكل شرب، لان المثلث الهرمي بتاعك انت دايما في الاخر انت تحت،
اكل شرب فلوس عيشه صحه، انت بتلعب تحت اللي هو الساعتين 3 الانترتينمنت. مع ان احنا بنقول ان احنا مش بنبيع انترتينمنت، انا ببيع لك صحتك النفسيه، ببيع لك تبقى كويس ازاي، بتعمل اكتيفيتي رايقه بدل ما تروح تصرف في جانك فود وكافيهات، مع اننا بنعمل كده عادي. بس جرب تفصل. عامل لك ورك شوب حلوه تشتغل فيها خروجه نفس الخروجه هي وهتبسط، هتخرج، هتعمل فايبس، هتضحك، بس من غير ما عادك في كوميونتي. يعني انت مش عارف مين اللي حواليك، لا اللي حواليك ناس شبهك عايزين يعملوا نفس الاكتيفيتي اللي انت بتعمله، فهم بيفكروا بنفس الطريقه. احنا بنحاول نكون ألذ. مش عايز اقول دي كبنفيتس بياخدوها الناس في الايفنت، بس انا بعمل نفسي كاني اودينس. انا عايز الورشه بتبقى بالفايبس دي، فانا بعيش الفايبس دي معاك، شغل اغاني اللي انا بحب اسمعها وانت بتحب تسمعها، احنا شباب زي بعض. يعني السن بتاعنا جالي مره دكاتره جامعه، مبسوط جدا بيهم، دول اكبر ناس جولي في الايفنتس بتاعتي اودينس، وكانوا بيرسموا معايا دنتس بقى، فاهم، دكاتره اسنان. وجالي مره واحده باختها الصغيره، كانت احلى حاجه بالنسبه لي. جات لي واحده ببنتها، بيبي لسه مولوده، كنا احنا بنلعب ببنتها في الايفنت، بنتحرك بيها، انا اشيلها شويه، الممبرز التيم يشيلوها شويه، خلاص الناس بقت عيله مننا، جزء مننا. فانا بقول لك تعالى عيش الفايبس دي معايا بدل ما تروح انك. دي مشكله بقى بتواجهنا الكومبيتيتورز. انا عايز اعمل اللي انت بتعمله ده، وريني بتعمل ازاي. انا عكس ما هو فاكر، انا هبقى مبسوط جدا وهو بيعمله. هو فاكر ان انا لما يعملوا احسن مني، وزي ما هو بيقول طبعا هبقى انا متضايق. بالعكس انت فرشت لي حلو قوي يعني هتبيع لي جامد، فاهمني؟ دي مشكله. ستيل السبونسرز، بص، السبونسرز والبارتنرز والكلام اللي هو كل محتوى بيزنس محتاج ايه؟ محتاج اباده لكل المينتاليتي اللي موجوده، كل العلم اللي موجود عنه محتاج يتغير خالص في الصعيد كله. فكان نبتدي نعلمه من اول وجديد. انا من يومين، مش من يومين، في ايفنت اللي فات كنت في افتتاح شركه، احنا محتاجين سبونسرز في الافتتاح، يعني تكاليف ديكوريشنز بقى، كيترينج، كل الحاجات دي بتبقى محتاجه فلوس، وفعلا تقيله قوي على الاونر ان هو يكلف كل ده. نتكلم في رقم، يعني مش بنتكلم في 5000 6000 جنيه، لا بنتكلم فوق ال 15000 وال 20000. فانا هعمل افتتاح، انا اولى بالفلوس اللي انا هاخدها عايزها. احنا نكلم سبونسرز، وعملت اناونس على اللينكدين. جالي حد من اصحابي المفروض هو فاهم في الشغلانه دي حلوه قوي، يعني هو من المنيا وفي ستودنت اكتيفيتي كمان، وفي الفايبس بتاعت الايفنتس بتاع ليه يا اسطى بطل شحاته. هو انت يا اسطى يعني انا لما اقول لك انا عايز سبونسر انا كده شحات؟ قشطه احنا بعيد قوي عن ان انا افهمك اصلا. حتى عملت بوست على فيسبوك من كتر ما انا مش عارف اتعصب ولا اتضايق ولا واحنا فين، احنا ايه الاريا اللي احنا بقينا، احنا فين، احنا واحنا بنتكلم مع مين ولا بنتكلم ايه. عملت بوست شرحت يعني ايه سبونسر شيب، لقيت برضه كومنتس جايه اللي هو برافو جامد. انا عارف اللي كاتب لي برافو ده هو مش فاهم انا كتبت ايه، هو بيشجعني بس. واللي خد لي سكرين شوت قال لي اصلا انت بتلاقي حلاوه. لا انا بعلمك، انا عايز اعلمك، عايزك تبقى احسن. وانك تقول لحد انا عايز اعلمك دي في المنيا، انا حمار انا مش فاهم انت احسن مني، دي تقيله قوي، دي عيبه في حقه. من يعني عيبه في حقه ان هو يقول لي اصلا لا. بس فانك بتديكيت الناس من اول وجديد، بتعلم، بتزرع اصلا، بتعمل حاجه من الصفر، بتخلق حاجه. دي اتكلمنا فيها من شويه، الفكره ان هو انت مش بتروح للشخص عشان تقول له انا هعمل كذا، هتقول له اللي انا اصلا يعني ايه اللي انا بعمله اصلا، وانت يعني ايه اصلا بالظبط، هتقول له انا هعمل لك ايه بالظبط. فدي تبقى خطوه اصعب. وانك تقنعه ان انا يعني انا عندي ايفنت فيه 2000 بني ادم، لو دفعت كذا في كامبين اونلاين مش ابدا زي ما انت تدفع لي اقل من كذا، دي بربع الثمن اصلا، وتبيع اوفلاين للناس تلمس الحاجه بايدك. دي حاجه كبيره، انت بتنزل للزبون، بتنزل له، بتبيع له الحاجه، بتبيع له نفسك اصلا، الكواليتي بتاعتي والفايبس بتاعتي وانا قادر اكون موجود. دي حاجه ما حدش فاهمها، او اللي بيفهمها قليل، واللي بيبقى مستني منك حاجه مستني تبيع له بمليون جنيه في ايفنت وهو دافع لك 5 جنيه، فاهم يعني؟ دي حاجه يعني دي حاجه واجهتنا في براند كبير. انا بحب الاونر بتاعه، حتى بعد المشكله اللي حصلت بدا يتجنبنا، ما بيردش علينا. ليه؟ لان هو كان دافع جنيه وعايزنا نشتري في الايفنت اللي هو، يعني انا ببيع لك ماركتنج يا عم، مش ببيع لك مبيعات، انا مش سيلز. تعالى فاهم الناس بقى الكلام ده، وفاهم الناس بقى فرق بين السبونسر شيب والبارتنر شيب. سبونسر شيب بياخد بنفيتس مع دعايه، والبارتنر وين وين سيتويشن. وقول لي وين وين سيتويشن دي يعني ايه اصلا، فاهم؟ احنا بعيد يعني. وفاهم الناس ان سبونسر شيب دي انت اللي بتدفع مش انا اللي بدفع لك يعني فاهمني الاثنين كده. بارتنر شيب بتبقى ان انا باجي لك، بنبقى شركاء، انا بديك خدمه وانت بتديني خدمه قصادها. مثلا انت عندك انت بياع ميه، وانا عندي ايفنت فيه ميه، احتياج للميه، فانت بتديني ميه وانا بعمل لك ماركتنج.
فاهمني؟ انت بتبيع لي، بتعلمني، انت انستراكتور بتعلمني حاجه وانا بعمل لك ماركتنج. انا هتكلم عن الماركتنج اكتر، دي اكتر حاجه انا هفيدك فيها. سبونسر شيب بقى انت في حته اعلى من انك تديني بنفيتس بس، فانت بتديني فلوس مقابل ان الفلوس دي تبقى هي البنفيتس. انا عندي مثلا تكلفه مكان، انا لو هقعد هعمل ايفنت في ورك سبيس، فالورك سبيس ده بيتكلف اكس من الفلوس، فالاكس من الفلوس دي سبونسر هو اللي بيدفعها. مقابل ده هو بيبقى ليه بروازه كبيره جدا، لان الراجل ده هو الراعي للايفنت، زيه زي البراندات الكبيره لما بتيجي بتبقى. انت ما خدتش منه برودكت؟ احيانا ممكن اخد منه برودكت لو هي بكوست عاليه. هي كل ايفنت وكل حاله ليها قصتها، بس في الورق والقلم يعني لما بنيجي نعلم حد، سبونسر شيبس فلوس، بارتنر شيبس خدمات. دي على الورق يعني الاكاديميك عامل كده، لكن على الارض سبونسر شيبس بتبقى هتديني فلوس كتيره، هتديني خدمات كبيره. يعني ممكن تديني مكان لو انا رايح مثلا مكان برايفت، قاعه برايفت، وهيديني المكان فور فري. المكان فور فري ده مثلا برقم 50,000 60,000 70,000، هو يبقى سبونسر، هو دافع لي الرقم ده في الارض، فاهمني؟ لكن لو انا رايح المكان وهو هيديني ديسكاونت، لا انت بارتنر، انت ما اديتنيش اللي انا عايزه، فاهمني؟ ده ابسط مثال يعني. عرفت تعمل ده ازاي في الاول، اول مره اللي تلاقي سبونسر او بارتنر؟ بص، اول مره بارتنر دي سهله، لان في الكوميونتي بتاعنا ناس فاهمه وبتساعدك. في مكان لو احنا بنتكلم على السكيل بتاعت المنيا بس وبنبيع المنيا بس، فانا هقول لك على كلاود ده اكتر مكان بيحتويني مثلا في الدنيا. بنام في فتره، كنت بنام في كلاود، فتره كنت بروح بالبطانيه في الشتاء. ليه؟ اول مكان انا عايز اقعد فيه انا اروح الكلاود، بيديني ديسكاونت مثلا 50 60%، عمره ما بيديني 60% ولا حاجه، بيديني ديسكاونت ما يعني. فهو بيسبورت مي ان انا ستيل بزنس صغير، فانا هدفع اقل، هقعد اكتر، ومش رايح هناك من حلاوتهم يعني، انا رايح هناك كوميونتي بتاعهم خطير، انت بتعيش كوميونتي. انا في مره كنت عايز ديزاينر، في ميتنج في روم وعايز ديزاينر، طلعت فتحت روم كده يا جماعه في ديزاينر بره، لقيت 3. رحت خدت واحد يعمل لي 1 2 3. في مره كنت عايز حد اساله في حاجه، هو المفروض يبقى بزنس ديفلوبر، يا جماعه في ديفلوبر بره، في ديفلوبر، تعالى ساعدني. بس وبارتنرز، بتعمل بقى بارتنرشيب مع اي حد موجود، لان انت جنبك ستارت اب، بزنس اونر، منتور خطير، سيكتور عالمي، سينيور في الحاجه بتاعته، فاهمني؟ فده الكوميونتي اللي بيبيع لك بيه. سبونسر شيبس بقى دي اصعب حاجه، رخمه واجهتنا بقى، لانك بص يا عم، سبونسرز دي يعني انت بتبقى راعي انك تعرب الكلام بالمصري، اصلا دي حاجه صعب قوي. بتواجه حاجه صعبه من ناحيه اللي هو انا عايز اقول لك الكلام من غير ما اهينك، انا عايز افهمك ومش عايز افهمك انك غبي، فاهمني؟ عايز افهمك انك انت قد الدنيا يا عم، بس انت مش فاهم. انا عشان اقول لك ان انت مش فاهم دي كبيره، عيب. قاعد قدام مثلا الحاج مش عارف مين اللي عنده البراند الفلاني، فالحاج ده اصلا مش فاهم يعني ايه رعايه، فاهمني؟ هو فاهم ان انت بس هتجيب لي، هتديني كام من ورا الكلام ده، فاهمني؟ وفي نفس الوقت صعوبه ان انت لسه جديد، انت مش عارف تقعد تفرد ظهرك قوي كده تتكلم من فوق، انت لسه بتخبط، لسه 3 خطوات. في ناس ساعدتنا، في ناس فهمتنا. يعني انا في بزنس اونر في المنيا انا بتعلم منه كل مره اقعد معاه، ولا مره جه معايا سبونسر على فكره، ولا مره عرفت اعمل معاه ديل، هو اشطر مني كتير قوي، مع ان انا عندي خبره حلوه يعني بالنسبه للجيل اللي انا منه، او الجيل الاكبر مني شويه، الجيل الاصغر مني شويه، انا جامد عشان اتعلمت، عشان سالت، عشان عرفت. الراجل ده مش بعرف اودي معاه، فاهم يعني؟ هو بيعلمني كل مره حاجه جديده، بس برضه مش بيجي معايا سبونسر، لان هو عنده حق في حاجه. يعني هو ممكن مره السبونسر شيب في الايفنت ده ما يبقاش مفيد ليه، ويبقى عارف ان انا رايح له ومش هستفيد منه، فلا بص انت مش هتستفيد، بيقول لي اعمل لي ريكومنديشن نروح لمكان تاني. صعوبه الحاجه في المنيا انك بتبتدي من الصفر، حاجه هي موجوده بطريقه غلط. يعني في ناس بتعمل سبونسر شيبس عن طريق ان هي تقدم خدمات، دي يا عم والله ما سبونسر شيب، انا فاهمك ازاي يا عم، خلاص صح. مش عايز ابذل مجهود انا اكتر من انا في الايفنت بتاعي، فاهمني؟ والناس دي كومبيتيتورز، فانك تصلح منتاليتي موجوده بقالها من 2000 ومش عارف كام، وانا اصلا ما كنتش لسه موجود كاسم، دي صعبه جدا. يعني لما فلان بيعمل معايا كده، انت اشمعنى انت احسن منه؟ يعني لا يا عم انا مش احسن منه. انا ولا مره قلت ان انا احسن من اي حد موجود في السوق، بالذات ان هم اقدم اشطر في الحاجه. هم بداوا من الصفر، ما كانش فيه ايفنتس اصلا، فالقديم ده بالنسبه لي خطير. انت جامد حتى لو بتشتمني يا عم، انت جامد، انت حد بدا، وانا ما عنديش مشكله خالص انك تبقى جامد، بس سيبني يعني خليك في حال، انت جامد خليك هناك. فانت تبيع للناس فكره جديده اصلا مش اوبشن يعني في المنيو. احنا بدانا هو بسم الله
بعد ما بدانا بسنه هروح اتكلم انا ظهري مفروض مع حد، اروح اتكلم معاه، ولسه بستراجل ان انا لسه هتديكيت برضه. لسه لان هو يعني خلينا نعمل لك مثال. في القاهره البيزنس اونر اللي معاه فلوس اللي قشطه هي ابروتش ان هو يبقى سبونسر، ان هو مش هيخسر فلوس. هو مني ومنه بيني وبينه 5 سنين 6 سنين، هو شاب، هو بيزنس اونر وعادي ممكن اتكلم معاه اقول له يا اسطى، اقول له جامد، ممكن اقول له حاجات كده. لكن اللي هنا ده الحاج مش عارف مين، ولو مش الحاج فهو ابن الحاج اللي ربايه الحاج، اللي هو انت اصلا هو متعلم بالعافيه بره بيزنس ومتعلمها اصلا تجاره مش بيزنس بالعربي. تعالى بقى اقول له ان اللي انت اتعلمته ده كله غلط، والله كلام اكاديمي، تعالى اعلمك انا الصح. يا نهار اسود، انت هتعلمني بعد العمر ده كله؟ انت هتعلمني؟ وهو ما بيسالش انت عندك كام سنه، انت صغير يعني، انت اكبر منه انت صغير، هو ما فيش انت اصغر انت صغير. دي اصعب حاجه في الموضوع. فانت اللي فكرت في ان انت تلاقي الناس الصح اللي تتكلم معاها. صعوبه الموضوع انك انت ما عندكش وقت وما عندكش رفاهيه تختار الناس اللي تتكلم معاها، انت بتروح تتكلم مع الناس بتكتشف ان هم الصح ولا الغلط ولا لا في الميتنج، فاهمني؟ وبرضه صعوبه الموضوع كل ما بتكبر شويه بتبقى الديلز اللي كنت بتعملها انت لوحدك. يعني انا لغايه دلوقتي بنزل اتكلم البيزنس اونرز فيس تو فيس، يعني لازم انا اكون بخلص كل الديلز، ده صعب دلوقتي. انا المفروض تعمل كذا 3 4 حاجات تاني، انك تلاقي تيم اصلا متعلم ده انت مش هتحتاج وقت تعلمه، ده دي حاجه صعبه جدا. وانك تعلم تيم وانت اصلا مش عايز انا مش عايز اعلم حد، انا عايز اعلم نفسي، عايز ابقى ابديتد انا، فانك نعمل ده مع بعض حاجه صعبه. وتلاقي تيم، انا التيم بتاعي خطير يعني، في وقت من الاوقات كان معايا احسن ناس بتعمل كل حاجه، وفي وقت من الاوقات كان معايا كل اللي موجود معايا جونيور، هو بسم الله هو بيشوف الكلام على ايه، اول تجربه ليه فعليه مش ستودنت اكتيفيتي او مش فالنتير. فدي صعوبه انك تثق في حد يروح يخلص لك التاسك بتاعتك، وانت كنت متعود انك ان ده وان مان شو، انت بتعمل كل حاجه. يعني انا بعمل سبونسرشيبس، بعمل ماركتنج، بعمل الايفنت، الفكره، البلاننج، البلان بي، بلان سي، بلان دي، انت بتعمل كل حاجه. ففي وقت انت محتاج تعتمد على التيم، تعتمد بقى على التيم تعتمد على التيم وانت مش واثق فيهم 100%. يعني ممكن يكونوا تنانين بس انت لسه دي حاجتك، دي برضو مشكله كبيره. بقى اصعب انك تلاقي سبونسر، انك تلاقي حد يروح يخلص مع السبونسر دي. وفي كومبيتيشن حلوه في المنيا، في كومبيتيشن حلوه، في ناس بتسبقك، لو انت قعدت يوم في ناس رايحه جايه عليك. انا مبسوط جدا ان بقى لي سنتين في المنيا، حتى لو غلط بس في ناس بتروح بتتكلم، يعني بتحاول تبقى في حاجه، حتى لو المنتاليتي بتاعتهم مش 100% ماشيه في الحته الصح، بس هم بيحاولوا. انا مبسوط جدا بالمحاوله. فده اوريدي اصلا هيبتدي ياثر عليك، اثر عليا جدا. بدل ما انت مش تعلم انت ناس كتير، بالظبط، مش انت اشهر يعني. مش انت اشهر مني، الناس دي كلها خدت بالها، انا كسبان الحرفه عندي، انت بس عملت عملت لي ماركتنج بالظبط كده. مبسوط جدا. يعني سبونسر وشكرا، بس كده انا اروح اعلمهم بقى يعني ايه سبونسر بجد، ويعني ايه وبنفيتس رايح جايه منين بس فانت بتبيع غلط للناس الصح، دي مشكله. وصعوبه المشكله دي انك هتبتدي بقى يا لهوي ده انا لسه هعلم الصح، بس الحمد لله انت عندك البيسكس. يعني انت اكبر فند بيجي لك لاي ايفنت هو بيبقى لازم سبونسرز. انا مش لازم يعني، انا اقدر اقوم ايفنت بتيكتس، بس يعني دي منتاليتي ثانيه. انت اول اصلا ايفنتات عملتها ازاي؟ عملت فند منين؟ تيكتس كانت الناس بتدفع تيكتس، لا كورك شوبس بقى، في ايفنتس بتبقى مننا، احنا بنعمل سيرفيس، كذا سيرفيس، بنمانج، بنكريت، يعني نتبنى فكره. لو حد عنده نقابه مثلا، هي عندها الايفنت بتاعها السنوي بتاعها كل سنه بيتعمل، هي عايزاني اعمل لها 1 2 3، فانا بروح اعمله وزي ما هي عايزه. فالفند هنا بيبقى من السبونسرز اللي انا بجيبهم، من انا عندي بي ار، عندي سيرفيس البي ار، ومن الفلوس اللي باخدها من النقابه، يعني كل خدمه ليها فلوس. والايفنتس اللي انا بكريتها بتبقى معتمده على نفسها ان كيس ان في سبونسرز. مؤخرا بقيت ما بعتمدش على السبونسرز لان دي متعبه جدا، يعني اكتر تاسك متعبه انك تنزل تروح تلاقي سبونسرز، المنتاليتي. واحنا بنشتغل بسرعه، فان انا اخد من السبونسرز مثلا 10000 جنيه الشهر، اصلا 10000 جنيه دي اول ما جيت المنيا الباكيجات بتاعتي لما كنت بوريها للايات البي ار، فاهم اصلا بتتكلم معاهم ازاي؟ يعني انت بتقنعهم ازاي؟ بتوريهم ايه عشان يقتنعوا؟ الاول كان في صعوبه، بقول لهم احنا بنبتدي واحنا شباب وساعدونا يعني سبورت. دلوقتي لا، احنا موجودين، انا عندي ريتش على تيك توك، عندي ريتش على انستجرام، انا عندي كذا على فيسبوك، عندي رياليتي، عندي جروب على واتساب فيه اكتر من 200 بني ادم، 200 ده في 200 فاميلي، يعني فاميلي اثينا's فاميلي ده
في جروب على واتساب فعلا 200 شخص لو قعدوا في مكان زي ده مش هيكفي، بالظبط. لو قعدوا في مطعم مش هيكفي. في يعني بنقول ان بلاقي ناس عارفين دلوقتي الحمد لله، مش عارفه وليد عارفه اثينا، مش عارفه اثينا هي عارفه وليد. الاشخاص بتوعنا الممبرز بتوعنا ممكن يكونوا طلعوا في الفيديوز بتاعتنا، فانا عارفك شفتك قبل كده. وبرضو حاجه حلوه في المنيا وحاجه وحشه، بلد صغيره كل حاجه بتتقال، كل الناس بتتكلم. على قهوه لما بقعد على قهوه حد يسال صاحبه ده وليد انا شفته في فيديو تيك توك، بص شوف التيك توك ده. ولما بقعدش على قهوه وبمشي الولد ده كان فلان. دي حلوه في المنيا، كلنا بنتكلم. لو في ايفنت بنتكلم. عايز اقول في ايفنت كان لكومبيتيتور في مكان، انا كنت شغال في المكان ده، كنت شايف كل حاجه وشايف الكومبيتيتور ونازل وطالع. دي المنيا، احنا اوضه وصاله، انا دايما بنعمل كل حاجه قدام بعض. دي حلوه ووحشه، ما فيش برايفسي، ما عندكش المصطلح ده، ما بتشتغلش في صمت، انت بتشتغل وكل الناس سامعه انت بتقول ايه. وفي نفس الوقت انت بتعمل ماركتنج بجنيه ونص. انت ماركتنج ده لعبه صعبه في بره، في القاهره انك تبيع الملايين بقى. انت الحته المنطقه الواحده بيبقى فيها 7 8 مليون، انا المنيا كلها فيها 7 8 مليون بقراها، فبنبيع لهم بصعوبه، بنبيع لهم بسهوله نفس الوقت. بنتكلم بقى مع سبونسر ازاي يعني؟ الاول كنا بنقول لهم سبورت، دلوقتي بنقول لهم احنا موجودين تقدر تستفيد من الايفنتس بتاعتنا، واللي يقتنع واللي ما يقتنعش، وما بيقتنعش بنقول له مش براحتك، وبنابروتش مره واثنين وثلاثه عشان نبقى عملنا اللي علينا. وفي نفس الوقت انا ممكن ما احتاجوش، يعني ممكن الايفنت بتاعي يقوم من غيره عادي، بس ايفنت كبير زي الايفنت اللي هو بيبيع للمجتمع كله، بيسبورت المجتمع بجد، لازم يبقى فيه سبونسرز. لازم السبونسرز تبقى فاهمه دورها هنا ايه، هي بس مش يعني الانانيه في المنيا صعبه. هو عايز يستفيد، هو عايز يديك جنيه ياخد مكانه 10، مش هيديك جنيه عشان يسبورت الشباب، ما يتحرقوا شباب. هو اتقالت لي في بيزنس اونر قال لي انا مالي بالشباب، هتجيب لي كام، هدفع لك كذا تديني كام. وعلى قد ما دي مشكله كبيره، مش دي المشكله برضه، الفلوس مش دايما هي المشكله. سبورت اللي بيجي لك من الناس الانفلونسرز، مش الانفلونسرز اللي هم البلوجرز، اللي هم المنتورز، اللي هم الناس اللي تيجي تديك توك، الناس اللي هتديك ورك شوب تعلم الشباب بتاعتك حاجه، تعلمني انا. ما انساش اصحابي من القاهره جم، كنت عايز اعمل ورك شوب بي ار، حسام صاحبي، حسام بيشتغل في اورجانيزيشنز انترناشونال، جالي اداني سيشن فور فري صاحبي، واحنا بندفع بره الفيز بتاع المكان. هو صاحبي بس ده شغل، قال لي خد، يعني كان هيدفع معايا. انا ما تلاقيش من ده كتير، ولو مش صاحبي حسام، لو مش صاحبي كان هيعمل ده معايا برضه، فاهمني؟ احنا بقى اللي انا بحاول اعمله ان انا اخلق الانفلونس فايبس دي في المنيا كلها. انا هبقى احسن بكتير قوي لو المجتمع بتاعي احسن، يعني لو انا وباسم كويسين قوي، حد تالت معانا هيبقى كويس بالطبيعيه، لان يعني الفايبس بتحرك الفايبس. فانا لو بعت ان انا ابقى احسن واحد في الدنيا، طب ما في باقي الدنيا مش احسن واحد، يعني انا بس لوحدي كويس، محدش مستفيد اي حاجه، ولا انا مستفيد، ما انا لوحدي، يعني استفدت ايه؟ هكلم اقعد ابقى جامد انا والحيطه قدامي مرايه، ما استفدتش اي حاجه. فالناس ما بتحبش ده، بتبقى لوحدها كويسه. ده جزء من الانانيه بحسه، بشوفه كمان. انت غبي يعني انت لو شايف انك اخطر واحد في العالم نقطه، مش عايز اي حد يبقى كويس زيك، انت غبي، مش شايف اي حد. مش عارف اتعلم حاجه، اتعلم ايه؟ ما اتعلم كل حاجه. انا لما رحت تكون خلاص، انت وصلت للبيك انك اتعلمت، انت بقيت احسن واحد دلوقتي، يعني انت دلوقتي بقيت من الانبياء يا عم، انت بقيت من ال10 اللي دخلوا الجنه. وده مش هيحصل لان انت شايف ده، انت بس اللي شايف ده، وما اديتنيش حاجه تقول لي انك بتعمل ده. يعني انت لو انت اكتر واحد في الدنيا بس انت مش بتعرف تعلم الناس، انت مش احسن واحد في الدنيا. لو انت احسن واحد في الدنيا والانفلونس بتاعك باد فايبس، انت مش احسن واحد في الدنيا. لو انت اكتر واحد كويس في الحته دي، يعني انت اكتر واحد خطير في التاسك دي، بس انت مغرور والايجو بتاعك ما بيخليكش تعلم حد حاجه، او بتعلمش من حد حاجه. انت مش احسن، انت مش حوالين احسن واحد، حتى انت مش الاحسن حتى. دي المنيا، يعني دي المشاكل اللي بنواجهها في المنيا. واي حد قعد 4 ايام في شغلانه بيحس نفسه سينيور خلاص، يعني ايه هتديني كام و20,000؟ ليه يا عم؟ ليه انت ليه مش يعني، انا ممكن اخليك احسن، ممكن ابروزك اكتر، ممكن اخليك تاخد ملايين، بس سبورت، يعني اعمل كوميونتي، حسن الكوميونتي بتاعتك. محدش بيعمل ده، محدش بيبص للكوميونتي اصلا. هو انا تمام، يعني في ايفنتس بتبقى الكوست بتاعتها 1000 جنيه. 1000 جنيه على اللي انت هتشوفه جوه مش حاجه، بس لو هي 1000 جنيه هي كتير، بس انت جوه فتبص تلاقي حد من الناس
عامل واخد يعني لو انت جايب الكان دي فهو جايب المصري منها بقى. مش عايز اقول اتريق على الانتاج المصري يعني، بس اللي هو كده كوبي وحشه انا ب 200 جنيه. فالاودينس بتوعك لا يا عم 1000 جنيه ايه يا عم اهي ب 200 جنيه وهقعد اتنطط وفايب، وبدل ما انا هاجي انا وواحد صاحبي تاني احنا الاثنين معانا 1000 جنيه لا انا هاجي انا وال20 بتوعي. انت كسبت ايه من ده؟ ما كسبتش حاجه، كسبت فلوس. مكسب الفلوس ده طمع عمري ما شفته مفيد. يعني انت ممكن تكسب فلوس كتير قوي دايما بجد ما بقاش في كواليتي، يعني دايما كل حاجه بتبص لها فلوس ما بقاش فيها كواليتي. سواء تاسك لو انت موظف وبصيت للفلوس عمرك ما تطلع 100% كواليتي لو باصص انك بتشتغل بالمرتب بتاعك على قد فلوسكم. عمري ما شفت موظف في حته سواء سينيور جونيور ميد ليفل بيشتغل بالمرتب بتاعه وهو خطير. اصلا دايما بيبقى جونيور لان هو مهما اداك هيديك على قد الفلوس. عمر الانسان ما هيبقى فيه فلوس كفايه في عينه. يعني انا عايز دايما فلوس، عايز تاني، اديتني مليون عايز 2، اديتني 3 عايز 4. فدي دايما المشكله، دايما بيبص للفلوس. انا اشتغل بالحاجه اللي انت هتديها لي، اشتغل بيها الاثنين اشتغل بيها. دي كمان مشكله واجهتني في التيم وانا بعمل التيم. احنا دايما في اي تيم زي ده بيبقى في حته فولنتيرنج كده، نزق الدنيا مع بعض. في ايفنت هنخسر فيها نخسر مع بعض، في ايفنت هنكسب فيها نكسب مع بعض. ودي حتى الطريقه اللي بنحاسب بيها. انا ما بديش مرتبات، مفيش سالري. احنا عملنا ايفنت خطير كسبنا منه بادجت، انا زيكم يا اخي، مع ان انا ممكن اكون اشتغلت اكتر بس انت يا عم مستحملني وما بتاخدش مني سالري. خسرنا بحاول اخسر دلوقتي مش سالري. لا بحاول بجد. انا بكره السالري السالري ده يعني هو مضطر يشتغل لي، مضطر يديني تاسك. لكن لو هو حابب يشتغل هو جاي بمزاجه عشان يلا الايفنت يطلع خطير وان شاء الله يطلع حلو. مش هيطلع حلو يعني هو ان شاء الله يطلع حلو، ما طلعش حلو خلاص بس هو ان شاء الله يطلع حلو. يعني اغلبيه التيم اللي في اثينا هم بيشتغلوا عشان هم عايزين هو عايز يخش اثينا. اللي بيبقى عايز سالري ده وبيبقى مستني مني فلوس بجد بيقعد اسبوعين وبيمشي. يعني ممكن اديك فلوس كتير جدا، يعني فلوس سهله، بس هل انت هتتعلم حاجه؟ لا. هتديني بنفيتس؟ لا مش هتديني بنفيتس، وانا مش هديك غير لما تديني. يعني دايما بقول لهم لو ال30 واحد او ال25 واحد دول اشتغلوا 100% من قلبهم انا مستعد ادخل مليون جنيه في السنه، في الشهر قصدي، كمان مش في الاسبوع. انت اشتغلت هنروح في حته بعيده. لكن انت مستنيني بقى اديك التاسك واقول لك برافو واشجعك وخد يا حبيبي برافو عليك خد الدول عشان انت اشتغلت كويس. لا احنا مش مايكروسوفت، احنا بنخلق حاجه جديده. محدش عارفنا، محدش زينا، يعني محدش بيعمل حاجه زينا عشان نقول طب ما فلان بياخد. لا روح له لو انت عايز فلان بطريقه فلان روح له. دي الطريقه برضو اشتغل بيها ممكن تكون مختلفه. بيتعاملوا كلهم كانهم اشرز. يعني في ناس لغايه دلوقتي بقى لهم سنه من شهر 7 اللي فات ما خدوش مني جنيه. ولويال اكتر مني للتيم. لما انا بختفي شويه يلا انت فين؟ ازاي خلقت ده من الاول خالص؟ ازاي عرفت تخلق دي؟ مش عارف. يعني ممكن اقول ان هي الفايبس، هي الحاجه بتاعتي، الفيجن بتاعتي لما بتبقى حلوه وبعمل كده في كل البروجكتس اللي بشتغلها. يعني اثينا ما كانتش اول بروجكت، فانا بقى عندي شويه خبره شويه في اداره البشر، وبحكم ان انا مدرب فانا بعرف احرك الناس. فهم اصحابي هم عيلتي. والله يا جماعه انا كل حاجه كل خطوات الايفنت بتبقى قدامهم. يعني ما فيش خطوه بتتعمل في الايفنت مش قدامهم. حتى الحاجه اللي بعملها بنفسي يا جماعه ابديت 1 2 3. فهو معايا في الرحله، هو عارف ان انا مش بخنصر من وراه، مش بعمل عليه مصلحه، مش بستغله على الاقل. حتى وممكن يكون حد بيشوفها استغلال بس انا خلاص. انا ممكن حد اطلب منه تاسك يقول لي مش عايز، اقول له خلاص شكرا هعملها انا. لو انت مش عايز فده معناه ان انت مهما دوست عليك مش هتعملها كويس. انا هعملها يا عم ولما تبقى كويس تعالى. عملت تاسك ما عجبتنيش هقول لك تعديل عليها، عملتها حلو تمام، ما عملتاش حلو خلاص ريح دلوقتي. ولما نكسب فلوس هبقى لك الربح بتاع الفلوس اللي انت التاسك اللي انت عملتها. الفلوس مش حافز. دايما اي حد بيحركوا الفلوس ما بيروحش في حته خالص. يعني كبيره يبقى مدير في الشغل بتاعه، مدير كبيره يبقى مدير فرع مثلا. يعني عمره ما هيبقى حاجه، عمره ما هيبقى بيأثر فعلا في المجتمع. يعني الفلوس بتأثر بالسلب دايما. انت قلت لي ان هم اغلبيه التيم عندك بيتغير كل شويه. يعني باقي معايا من السنه اللي فاتت من شهر 7 لغايه النهارده حوالي 6 أو 7 بالظبط. بيكتروا وبيقلوا. هم ال7 دول ثابتين وبيتحرك حواليهم التيم. ده بقى السؤال دلوقتي، انت عشان تقعد تعلم
شخص يجي جديد باللي فات تعلمه. حاجه مرهقه جدا، متعبه جدا جدا جدا، بس بحاول. انا من غير اثينا ده واجبي في المجتمع، انا كنت بعمل كده دايما وانا فولنتير في جمعيات خيريه وجمعيات تنمويه وستودنت اكتيفيتي. بشوف دايما ان انا لو انا عارف معلومه ومت وانا عارفها هتحاسب عليها لو انا ما نقلتش المعرفه بتاعتي للناس. فمهما قدرت على قد ما اقدر يعني بحاول انقل لهم ده عن طريق السيشنز، عن طريق الميتينجز، عن طريق ان انا بتكلم معاهم اونلاين على جروبس، على شير المعلومات. لو بشوف دايما ان انت لو ما سالتش مش هتعرف، فبعلمهم دايما اسالوني. لو انا قلت لك اعمل حاجه وانت مش عارف ما تقوليش انا مش عارف، قولي ازاي. ازاي دي بحب يعني. بص انا ممكن استحمل صفات كتيره جدا وحشه بس ما استحملش اللي ما يسالنيش. اللي هو طب انت استفدت ايه يعني؟ انت لو معايا وعايز تتعلم مني وانا ما علمتكش وانت ما سالتنيش، مين اللي غلطان هنا؟ مين غلطان اكتر؟ اللي عايز يتعلم وما سالش. فدي حاجه انا بعلمها لهم على طول، اسالني. في بنت معايا في التيم كلمتني في ورشه من الورش اللي انا كنت فيها، كلمتني في وسط ما انا في الورشه، قالت لي انا عايزه افتح مكان بيعمل اللي انت بتعمله ده، ممكن تدخلني في تيم اتعلم معاك؟ في العادي انا هقول لا، يعني ايه العبط ده، انت عايز تعلمني هتاخدي الحرفه بتاعتي اللي انا بعملها. البنت معايا في التيم لغايه النهارده دخلت التيم وهي في التيم لغايه دلوقتي عشان بتخش تسالني تقول لي ازاي. حتى لو فتحت مكان كومبيتيشن مش هتضايق خالص، هي بتتعلم يعني، هي انا اللي معلمها في الاخر. فانا دايما هيبقى عندي يعني هبقى عندها خطوه زياده عليها، مش عشان انا جامد، عشان هي بتسالني، ولما تفتح المكان هتيجي تسالني وهروح افتح معاها المكان عشان دي حاجه مصلحتي. انا عملت انفلونس في الصعيد فعلا، ده اللي انا بشوفه مفيد. مين بيجيب الافكار بتاع الايفنتات؟ بص هي خطوه صعبه جدا يعني يمكن يعني اصعب حاجه في الدنيا. برين ستورمنج سيشن دي بتبقى ارخم حاجه في العالم، ممكن نقعد 6 ساعات في ميتنج برين ستورمنج. انا شخص انا قعدت اكتر من ساعه في مكان هتحرق، حاسس ان انا جسمي منمل، انا مش طايق نفسي، عايز افرقع. فتخيل بقى ان هم كمان يعني كلهم جينزي، ما فيش حد معايا متجوز معايا عيالي يعني، كلهم جينزي. فالجينزي مش قادر يقعد كل ده، وانا عايز اسكرول داون على التيك توك يا عم، عايز ارد على الواتساب، عايز اطلع اكل، عايز اطلع اعمل. فبقينا بنابديت، مره نروح مكان ما فيهوش تكييف عشان يبقى حاسين بالستراجلينج، يعني يعيشوا معايا بقى وفي ازمه وعايزين نخلص بسرعه فمخنا يشتغل اسرع. مره نروح بتكييف، مره نروح نقعد على الكورنيش، مره كنسل مخك يا عم انت وانا الافكار عندي، فاهمني؟ ونختار مع بعض الفكره والانسب بنعمله. احيانا ببقى ديكتاتوري جدا، ده اللي هنعمله يعني، ده اللي هنعمله، خيشت ما خيشتش اسمها انا عملت. مره ببقى خلاص يا جماعه شوفوا افكار انتوا عشان انا مخي تعب دلوقتي، ممكن نشتغل مع بعض بافكاركم. ويعني عمري ما كنت ليدر بيرفكت الصراحه، انا دايما بشوف نفسي ليدر سيء جدا دايما بشوف نفسي مدير رخم، احيانا ببقى ديكتاتوري جدا واحيانا ببقى سلبي جدا، اللي هو يا جماعه ما تشتغلوا. طب ما انت ديكتاتوري يا عم، انت اللي قايل لنا ما تشتغلوش مخكم. بس فدي صعوبات الموضوع، احنا بنتعلم مع بعض يعني. انا ما كنتش سياسي قبل كده، ما كنتش حد من امن الدوله يعني، ما كنتش في مجلس الشعب قبل كده، فدي حاجه هم بيستحملوها مني وانا بستحملها منهم، تقصيرهم وبس هم بيستحملوا من تقصيري. عشان كده احنا تيم، عشان كده بعرف اختار اصلا، بعرف اطلع فكره. في افكاري انا قليله جدا في الايفنتات دي، افكارهم هم الاكتر. ايفنت المزرعه ده ايفنت فكره حد في التيم، بنت اسمها شهد. ايفنت الورك شوبس ده فكره تقريبا مش فاكر الكلام ده كان من الاول خالص، هو فكره حد، دايما الموضوع فكره حد. البيكريز دي فكره حد برضو، ما كانش بقاش معانا في التيم بس يعني يتابع معايا على طول. عجباني الفكره بتاعت ان حد بيطلع فكره وكله بيدعمها، كلنا بنشتغل عليها. هي اصلا برين ستورمينج سيشن ده حاجه حلوه جدا، انا بحب اعملها دايما في اي بيزنس بعمله. اصلا فكره اثينا دي قامت احنا عشان نختار اسم اثينا ده، يا لهوي عملنا يا لهوي، نسميها باسم الهه مصريه فراعنه ونريليت بالميثولوجي بتاعتنا كده، نسميها باسم نجم احترق فضل موجود في السماء كده، نسميها باسم حوت التردد بتاعه مش موجود خالص، مش فاكر 2250 ده اندر حوت مفيش غيره بالتردد ده. بعد كده نجمع حرف من اسامي حاجات كده، فاهم؟ قعدنا اسبوعين مثلا، الاسبوع اثينا. هي اثينا ليه اثينا؟ ليها فكره وليها ميثولوجي، وهي اثينا كمثال يعني، او كحاجه بتعبر عننا كلوجو، كل حاجه بتريليت لبعض. كل ده جاب البرين ستورمنج. مخ واحد دايما مش كفايه، شوف ان مليون مخ احسن من 30 و3 مليون احسن من مليون.
كل ما في كذا مخ كل ما في افكار احلى. مش دايما. بص انت لازم تليد، يعني لازم يبقى في مخ بيحرك، بس لو في 30 مخ بيفكروا تحفه. انت دايما هتوصل لابعاد، هتوصل لسلبيات كتيره جدا عمرك ما هتكون فكرت فيها، دايما في حد سلبي متشائم هتوصل لافكار احسن جوه تعملها، دايما في حد كرييتيف هتوصل لبنفيتس، دايما في حد شايف بنفيتس اكتر. دوري انا بقى ان انا اخد الكلام ده كله واحطه في الفيجن بتاعتي واحطه للابعاد اللي انا شايفها، يمكن هم لسه جداد فالابعاد بتاعتهم مش زي الابعاد بتاعتي، فكلنا بنكمل بعض، يعني هو تيم بيكمل بعض، مكعبات كده بتحط في حته واحده وبتشكل حاجه واحده. كم حد في التيم دلوقتي؟ حوالي 30، من 25 ل 30. انا مش قادر افتكر. تعرف تنظم كل ده ازاي؟ لو عندك 5 مش هتعرف تنظمهم. بص هم بيساعدوني، يعني يعني انا ببقى في اوف مود، خلاص احنا مش هنعمل اي حاجه ممكن تطلع المود، يعني ممكن تطلع سلبيات من وليد عشان ما يبقاش وليد سلبي. لما يبقى في ضغط شغل بيحاولوا يساعدوني على قد ما يقدروا، مع ان هم زي ما قلت لك ممكن يبقوا مش فاهمين اصلا احنا هنعمل ايه، اللي بيعرف يليد منهم شويه. يعني عندي بنت في التيم كل التيم بيحبها، انا مش كل التيم بيحبني، وانا بحب ده جدا، يعني مش لازم تكون بتحبني، لازم تكون بتحب اثينا. انا شايف ده البنت دي بتساعدني دايما، لو في حد بيشتكي من حاجه هي بتخلص الموضوع، فاهم؟ هي بتحايله معلش عشان مضغوط الدنيا وبتاع، تفضل تعمل كده لغايه ما يبقى لزاز. في معايا بوكس مثلا، بوكس ده بلجأ له لما اكون خلاص انا مش عارف اعمل ايه، هو بوكس ده اكبر مني بكتير في السن، بيعرف يعمل معايا كل حاجه، هو احسن مني كمان، اشطر مني في المنيا واقدم مني في المنيا، فلما بكون محتاج حاجه هو اول حد بوكس بيعملها. خلاص هو التاسك دي وليد مش هيعملها فبوكس يعملها، تاسك وليد بيعملها ممكن تتوزع على 5، هم بيوزعوا نفسهم 5 يعملوها على طول. بص عمرهم ما هيبقوا احسن تيم في الدنيا بصراحه، ولا انا عمري هبقى احسن ليدر في الدنيا، بس انا ممكن نبقى بنساعد بعض. بالظبط، احنا بنبني حاجه مع بعض. انا بقول لهم دايما انا مش مستني ان انا اكون الاخطر، ولا بقول لكم ان انا الاحسن واللي ما حصلتش، انا ببني حاجه والموضوع صعب، فانتوا هتساعدوني نبقى احسن هنبقى احسن، مش هتساعدوني نبقى احسن هنفضل اوحش. وما تستنوش مني ان انا اقول لكم اكتر قرارات حكيمه في الدنيا، يعني انا مش الحكيم، يعني انا مش شخص حكيم خالص، انا شاب وبغلط وبفكر غلط، وقراراتي الصح دي بتبقى احيانا بالصدفه واحيانا بالتجربه واحيانا بالتوفيق من ربنا، فاهم؟ دعوات امهاتنا كلنا كده يعني. فهما دي الحاجه حلوه بحبها فيهم جدا، لما اكون اوف بيبقى اوف خلاص، احنا مش هنهزر، حتى بيخافوا يهزروا يعني، فاهم؟ احنا لزاز فكلنا لزاز، بيماتشوا الفايب معايا وبيحاولوا يخليني احسن دايما، يعني دايما يعني لو انا خلاص في حاجه صعبه اليوم دايما خلاص فكنا من، يعني انا بجمعهم دايما في جروب واتساب عشان نبقى كلنا فاميلي، لكن الاقيهم مثلا كلهم دخلوا يسبورت بطريقه ما، يعني في حد عارف ان انا لما اشير معايا ميمز مثلا هبقى تمام، انا وهو ده اللينك اللي بيننا، في حد عارف ان انا لما نخرج هنبقى تمام فده اللينك اللي بيننا، وابتدوا بقى كلهم يعملوا ده مع بعض من غير ما يتفقوا حتى. في وجهه نظر كده عن الفاوندر، اوكي، إيه اللي يميز واحد عن واحد؟ الفاوندرز اللي معايا يعني؟ لا الفاوندر بالنسبه لك انت، بالنسبه للشخص اللي بيبني الحاجه، ايه المميز الفاوندر عن مميز عن فاوندر يعني؟ كان في حاجه حلوه قوي بتتكلم ان هو 3 نقط: الشخص اللي يعرف يجيب تيم يعمل نفس اللي هو بيعمله بس احسن بكتير، اللي يبني كالتشر تخلي اللي موجودين يبقوا احسن كل شويه، يعرفوا ينموا في الحته ديت، واللي يحط فيجن للحاجه. هم انا معتقد ان اسينا اللي منجحها هو فعلا ان هم اعتقد عندهم ال3. بص انا بشوف ان بالظبط التيم هو تيم، بص اي احسن فاوندر هو اللي عنده احسن تيم، احسن تيم ده مش الاحسن منهم، يكون عندك احسن تيم بس انت مش بانيه بشكل يعرف هو بالظبط. يتطور ولا هم يوصلوا لحته بالظبط هم عملوا كده كل مع واحد فيهم نفسهم. عارف ان هو الاحلى، فانا هعمل اللي عندي بالظبط، فاهمني؟ وهم مش الاحسن، يعني بيني وبينهم وبيني وبينك هم مش الاشطر في المجال بتاعهم، هم بالعكس ده في منهم ناس اول مره تعمل ده، بس انت حاططهم في المكان. بالظبط. هو كل واحد يعني احيانا بقول لهم يا جماعه انا مش موجود، يلا اعملوا انتوا الحاجه، مش انا قاطع ايدي وقاطع ودني وقاطع عيني، انا مش موجود ومش مش همنتور حتى الحاجه دي، انا هاجي لكم بعد ما تخلصوها. وبلاقيهم بيحاولوا اكتر حاجه عندهم، يعني حتى اللي ما يعرفش بيتعلم ويفتح شات جي بي تي ويسال جوجل ويسال حد غيري ويسال، لو عنده ليدر في ستودنت اكتيفيتي هو بيعمل ده يروح يساله ويسال الممبرز اللي معاه اللي هم الاقدم. دي حاجه بحبهم فيها جدا. مثلا اقرب حاجه انا عندي ريكروتمنت دلوقتي، بدخل ناس جديده للتيم، بس انا مش فاضي بجد، مش فاضي اتغدى، فيا جماعه معلش اعملوا ده. فهو جمعوا تيم وادوا لنفسهم تاسكات، كل تاسك من دول ان الفلان اللي بيعمل ده عشان هو شاطر فيها، عشان وليد سيف عشان هو شاطر فيها،
يعني دي حاجه انا بشوفها ان هم بيساعدوني. انا عمري ما هبقى كويس لوحدي ولا هم عمرهم هيبقوا كويس لوحدهم. ميكس، ودايما ميكس. فما فيش حاجه بتخلي الفاوندر احسن من التاني بصراحه. كلنا يعني تبني مشروع اصلا دي حاجه صعبه جدا. يعني ما فيش اب وام احسن اب وام، وما فيش حد بيربي عياله احسن ربايه، لان دايما كل طفل بيبقى تجربه جديده. حتى اللي عنده 4 عيال الطفل الخامس بالنسبه له بيبقى معضله. هو اتعلم من ال4 وعايز الخامس يبقى احسن ولسه بيتعلم منه. واللي بيبني لاول مره زي اللي خلف لاول مره وهو مش عارف ايه ده، انا عندي كائن انا عايز ابنيه باحسن طريقه، عايز اخليه احسن حد في الدنيا. كلنا بنعمل البروجكت بتاعتنا كده. فاللي بيعمل البروجكت بتاعه بالطريقه دي بيبقى بيستراجل ان هو انا عايز ابني احسن مني والكلام الكرنج ده، بس هو حقيقي. انا عايز ابقى بعمل حاجه ما حصلتش قبل كده. حتى لو حصلت انا عايز تبقى احسن حاجه. عايز تبقى بالظبط، عايز ان انا زي ما قلت لك من شويه مش عايز حد يحبني، انا عايز حد يحب البروجكت بتاعي. عايز يبقى بيشتغل بالاثينا. لو حبني وانا مش احسن حد دي مصيبه. عايزهم يحبوني عشان انا بحبهم، اخواتي دايما انا دايما بعملهم كويس قوي، لان هم بيحسسوني ان انا اخوهم الكبير وان انا اكبر منهم سن. فهم فعلا اخواتي الصغيرين ومحبتهم عندي زايده جدا عن ان انا عاملهم كانهم صحابي او ان هم ممبرز عندي او كده. على عكس ما بيجي لي ممبر رخم جدا بيحسسني ان انا المدير بتاعه ما بستحملوش اسبوعين، لا انت مش هينفع انت مش تنفع تشتغل معايا خالص، وبيمشي. فاللي بيبني فاوندر وبيخلي فاوندر غير فاوندر الحاله بتاعته والبروجكت بتاعه عامل ازاي، وهو عرف يهندل التيم ازاي. كلنا عندنا فيجنز، يعني كل ممبر، كل حد قصدي فاوندر عنده فيجن للبروجكت بتاعه، ولا ما بقاش اسمه بروجكت بقى اسمه مصلحه سبوبه. من غير فيجن انت مش حاجه اصلا. ازيك يا وليد؟ ازاي حضرتك؟ منورنا النهارده. شكرا. سؤالي من 4 أقسام بالتقريب يعني، فهسأل واحد واحد عشان ما تنساش وتجاوب. أول حاجة، الأكتيفيتي اللي أنت بتتكلم عنها دي تقدر تطلق عليها في سوق العمل هنا في جمهورية مصر يعني مسماها إيه؟ الاكتيفيتي اللي أنا بعملها كل مرة يعني في الإيفنت أو اللي يعني الإيفنت نفسه؟ الكارير اللي أنت مكونه ده يسمى إيه؟ يسمى صناعة الأحداث بلغة عربية فصحى، لأن هو أنا بخلق فايب للناس اللي عندي في الإيفنت. هو احنا بنشتغل يعني شغلنا دي في الحكومة او في الشغل اللي هو بتاع الشركات الاوبريشن الكبير اسمها اوبريشن. بتتكون من حاجات كتير قوي، مثلا بتتكون من الشخص اللي بيوفق الميتنجز بيرتب الميتنجز، الشخص اللي بيبقى مسؤول عن شحنات لوجيستكس مثلا من بلد لبلد. هي ليها حتة كبيرة قوي، وبتبتدي بقى تنزل كل شوية لغاية ما بنوصل للمرحلة اللي احنا فيها دي، اللي هي بتاعت خلق الأحداث. احنا بنخلق حدث بس. طب هل تعتقد ان الكارير ده او الاكتيفيتي اللي انت بتعملها دي لما تتخرج ان شاء الله ممكن تكون مصدر لكسب الرزق ولانك تكون اسره وتفتح بيت بالنسبه لمجتمعنا، المفهوم المجتمع بتاعنا، وبالنسبه لوالدك ووالدتك، هل انت هتقدر تقيم اسره كده، ولا هتلاقي نفسك المجتمع بيجبرك انك تعتنق كارير تاني وفي نفس الوقت تمارس هوايتك في الاكتيفيتي دي؟ مش عارف انا هعتنق كارير تاني ولا لا، لان انا اوريدي بعمل كذا كارير. يعني جزء من شخصيتي ان انا مش بعمل حاجه واحده، يعني بعمل كذا حاجه. يعني زي ما قلت من شويه انا مدرب وماركت وبصنع المحتوى وبعمل الايفنتات، فحاسس ان انا مش هعطل. يعني دايما بيبقى عندي مصدر دخل ما. بس في نفس الوقت في القاهره وفي المدن الكبيره اللي فيها سكان بيسمحوا للحاجه دي انها تدخل مصدر رزق، بتبقى بتفتح بيوت مش بيت واحد. يعني في ايفنتات في القاهره بتدخل ملايين، صافي ربح ملايين، مش جيبي مثلا. وفي نفس الوقت في الصعيد هنا مستحيل اعتمد على ده، لان مفيش الوفات بتطلع، مفيش مئات بتطلع من الايفنتات دي. يعني ده معناه انك ممكن الفكره انك ممكن تعمل هجره للقاهره وتكون، لو هتشتغل في نفس الاكتيفيتي دي تبقى تصبح كارير رسمي ليك مستحيل، عشان مفهومه هناك على شكل اوسع وتقدر تكون التيم بتاعك وكده، ولا هتستعين بالتيم اللي اوريدي انت شغال معاهم وطالعين مع بعض في كل حاجه وفهمتوا السياسه بتاعتكم ماشيه ازاي، اصبح في تفاهم حتى في حاله الاختلاف في وجهات النظر؟ انا هربان من القاهره، يعني انا جاي من القاهره اصلا عشان اعمل ده في المنيا. فحاسس ان انا لو عايز فلوس من المنيا من ده
هيبقى قدام شويه، لان هو حتى دوره البيزنس يعني مش بتطلع من اول سنه، الفلوس ما بتبقاش موجوده من اول سنه، بتبقى بعد سنه، ممكن بعد سنتين، على حسب بقى الاستيعاب بتاع المجتمع. فمش عارف اقولها، بس ممكن انا وشطارتي والمجتمع، انا وقدره استيعاب المجتمع، دي الحاجه اللي بتحددني انا هفتح بيت من ده. لا، مع اني يعني مش حاسس ان انا هناك دلوقتي، بس بعدين هبقى شايف ان لا، المجتمع بتاعنا في المنيا كمان يستاهل ان انا اتعب وما اطلعش واشتغل ببلاش كمان، عشان احنا جامدين جدا يعني. الناس هنا مش عارفه قيمه نفسها، لغايه ما بتعرف قيمه نفسها بعد كده بتبتدي تطير بقى ويطلع لها جناحات وبتبقى نجوم فعلا. فشكرا. اشكرك واتمنى لك التوفيق. ربنا يخليك. ازيك يا وليد؟ اهلا. عايزه اسالك سؤالين. اول سؤال، لو افترضنا ان انت ان شاء الله يعني البيزنس ده يكبر، وانت قلت ان اللي بيشتغل عشان الفلوس مش هيطلع حاجه بحب، صح. بس هنفترض ان انت الشركه كبرت وخلاص بقى فيه سالري بشكل رسمي، ازاي هتخلق جو فيه حب ان انا مش بشتغل برضو عشان الفلوس، انا ستيل بشتغل عشان اثينا؟ ممكن. مش عارف، انا مفكرتش في ده لغايه دلوقتي لاسباب كتيره جدا. انا شغلت في شركات واشتغلت بسالري كوليد، وعمري ما اتحفزت ان انا اعمل اكتر من التاسك بتاعتي، لان هو عايز مني 1-2، فانا هعمل له 1-2، مش هعمل له 3 حتى. فحاسس ان انا ممكن اتحكم في ده عن طريق some of motivations، يعني حاجه الفايبس اللي هعملها جوه. يمكن انا شاطر في الحته دي او ما اعرفش، يعني اي حاجه هتحرك العملاء او هتحرك الاودينس والموظفين الاثنين هي عباره عن الفايبس اللي بخلقها للناس. فدايما الحاله اللي بيلاقيني فيها واللي بديها له. يعني مثلا لو انت وصلت في يوم مثلا كان في ازمه ماليه والناس دي كانت متعوده على سالري، هتبقى واثق ان انت قدرت تخلق بينهم وبينك او بينهم وبين اثينا ككونسبت اصلا الحب اللي يخليهم يقفوا جنبك بعد ما كبرتوا سوا زي ما وقفوا جنبك زمان؟ هو اللي يستحملني يستحمل اي حاجه يعني اللي يستحملني في الشغل يستحمل اي ضائقه في الدنيا، مش ضائقه ماديه بس. فطالما وصلوا معايا لان احنا عملنا بيزنس مع بعض، حاسس ان هم مش بس هيستحملوني، دول هيبقوا عيلتي. يعني هم عيلتي دلوقتي واحنا لسه صغيرين. ماشي، هسألك السؤال التاني، هو انه ايه الهدف يعني المحدد قوي بالنسبه لك ان انت لما بتقعد تتخيله كده كل ما بتيأس او بتضيق بك الدنيا، يعني ان انت لو وصلت له هتثبت لنفسك وللتيم بتاعك ولاي حد ما كانش مصدقك في يوم ان انت كنت صح؟ مش عايز ابقى صح، انا عايز ابقى يعني انا حاسس ان المجتمع بتاعي هيبقى احسن، انا هبقى احسن. ده الهدف بتاعي في الدنيا. انا عندي فيجن في حياتي من وانا صغير، من ساعه ما بدات اتعلم اي حاجه في الدنيا، من اول ما اتعلمت الف ب، يعني ان انا اللي علمني ده اكيد كان موجود هنا وربنا حطه هنا عشان يعلمني. فهي الدنيا كلها ان احنا بنعلم بعض، فلما كلنا نبقى كويسين ومفيدين ومتعلمين، دي حاجه بالنسبه لي تبقى تمام. يعني مش عايز ابقى وطني قوي، بس حاسس ان احنا مصريين كمان احنا جامدين جدا. يعني المصريين في ازمات الكون كلها كنا بنقعد نهزر ونلعب ونروح ونفن وبتاع، وفي وسط الحرب كنا بنقعد نعمل اغاني وافلام، فاحنا جامدين. فلما نبقى كلنا على مستوى كويس من العلم والتقدم، وان احنا اصلا متقدمين، يعني احنا حضاره وبتاع، بس احنا بنحاول ننفي ده بتصرفاتنا يوميا. حاسس لما نرجع بقى نسويتش، لان الحضاره بتاعتنا ملهاش اي لازمه خالص قدام التطور بتاعنا اللي هو حضاري حقيقي، مش تفتح كذاب اللي هو انا بس عايز ابقى كول وبعمل اللي الناس دي بتعمله في الغرب. لا، انا شايف ان احنا بس نبقى مثقفين، متفتحين للعلم، متفتحين للمعرفه، ونلغي الكليشيهات اللي ممكن تكون اعقم حاجه عقيمه جدا في الدنيا، اللي هو الحاجات اللي بقى لها مليون سنه. يعني البيبر وورك بقى اللي هو بتاع الحكومه ده، اللي هو احنا عارفين الحاجات اللي اجدادنا اتخلقت عليها. فدي الفيجن بتاعتي، ان احنا نبقى ستيل ابديتد وقابلين للتفتح والمرونه. المرونه بتاعتنا تبقى واصله لدرجه كويس ان احنا ممكن نابديت، ممكن نتغير، ممكن نستحمل حاجات جديده، نستقبل حاجات جديده. ده هدفي في الدنيا. ولو الدنيا بقت كده بالنسبه لك مش هدف قد ما هي مفهوم، يعني مش هدف لوحدها في حد ذاتها قد ما انت عايز توصل بس كونسبت ان احنا كلنا نبقى على قدر من شيء من العلم، مش لازم نبقى عارفين كل. مش عايزه تبقى علم، عايزه تبقى ثقافه، وعايزه تبقى تحضر، يعني عايزه تبقى قابليه للمعرفه. يعني العلم بيبقى برضو حاجه بورقه وقلم واخرها اخرها معروفه واولها معروف، لكن المعرفه
الثقافه كنز يعني زي ما بيقولوا، بس الثقافه اهم من العلم بالنسبه لي. عايز الناس كلها تبقى مثقفه، هبقى مبسوط جدا، هبقى عايش في عالم حلو يعني. يعني هي معنى كده ان اثينا ممكن تبقى مرحله وتخلص وتدخل في حاجه تانية، ولا خلاص انت ثابت عليها؟ ما اكدبش، انا فكرت في الموضوع ده كل يوم لمده سنه بفكر كل يوم الصبح في الموضوع ده، بس حاسس ان ممكن انا هاند اوفر اثينا لحد غيري، يعني ابنيها واوصل لحته كويسه وخلاص، انا ابقى ستيل عندي اسيتس او اسهم في الحاجه وبليد الحاجه. بس ممكن بقى شباب تغير، ان انا مهما كنت جامد ومهما كنت خطير ومهما كنت من احسن 3 اتخلقوا، انا هكبر ودماغ الشباب هتتغير، وشباب هتبقى عايزه تليد شباب. فحاسس ان انا ممكن افضل اعمل ده، ممكن مهما كبرت ممكن اخلي الشباب هي اللي تدور ده. نرجع تاني يا وليد، اي حد يبتدي اي حاجه جديده، اذا كان بيزنس او تيم او اي حاجه، ايه اكبر غلطه انت شايفه بيعملها؟ يا لهوي، ارجوك اسال حد اقدم منك، ارجوك اسال، ارجوك بطل فهلوه دي اكبر غلطه في الدنيا، ان انا بعتمد على نفسي ودماغي 100%. ده غباء، غبي، اي حد بيعمل كده غبي. دي اكتر غلطه بتضايقني. ممكن تظبط معايا بالحب، تظبط معايا دعاوي والدين، بس عمرها ما هتكمل. انا مش ضد التسرع، بحب التسرع جدا وبحب انط في الميه وان شاء الله هعرف اعوم، بحب ده، بحب الريسك، بصدق في حاجه يعني لو مش ريسك فهي مش حياه، انك دايما بتبقى بتاخد اول خطوه. بس لو عندك اوبشن انك ما تبقاش متسرع، ما تتسرعش، لو دي مش شخصيتك ما تروحش. وتاني اسال حد، دور على منتور. اول ما تلاقي منتور حياتك تبقى احسن بكتير، وهتبقى انت منتور، انك هتعرف يعني ايه منتور اصلا. لو ما شفتش حد، ما حدش علمك، مش هتعرف تعلم حد. فدي حاجه واجهتنا انا يعني، فانا عارف ان هي دي حاجه مهمه جدا. ازاي حد يعرف يوصل لأثينا؟ ابعت لي على اي بلاتفورم يوصل لاثينا، يبقى جوه يعرفنا الاثنين، لو حد عايز فعلا يفولنتير كان هو يساعد أثينا في الرحله، يساعدها في الهدف بتاعها، او حد محتاج يوصل لها عشان محتاج يعمل ايفنت. انا دايما موجود على السوشيال ميديا، يعني يمكن انا والادمن انا بحس ان انا دايما لازم ارد على الناس كلها بصفتي وليد، لان انا اكتر واحد اعرف اقول للناس احنا ممكن نعمل ايه وما نعملش ايه. فيبعت لي على اي بلاتفورم، انا موجود.